السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازي حضراتكم؟ يا رب تكونوا بخير. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله عليه الصلاة والسلام. النهاردة بإذن الله معادنا مع المحاضرة اللي أعلنا عنها قبل كده، اللي هي بعنوان Dad Training Courses from A to Z. بيقدمها لكم دكتور محمد مصطفى فارق. لو هدي نبذة عني صغيرة أو سريعة، أنا حصلت على البكالوريوس من جامعة المنصورة، طبعا زي ما انتم عارفين في مصر. بعد كده الماجستير من جامعة قناة السويس، وانتهاء بالدكتوراه من جامعة جيجيانج في الصين. أنا حاليا باحث في مركز البحوث الزراعية، وباحث زائر أو باحث ما بعد الدكتوراه في أكاديمية جواندونج للعلوم الزراعية في الصين، وريفيور في بعض المجلات العالمية، إضافة لأن أنا كاتب علمي ومدرب في ما يخص الأكاديميك أند ريسيرش سكيلز. طيب، في القصة بتاعتي مع الداد، لو هنبدأ من متأخر شوية، بدأت في سنة 2014 بعد ما خلصت الدكتوراه. لما رجعت في الوقت ده كنت بسعى إن أنا أطور نفسي، ولا زلت الحمد لله. فبتناقش مع بعض الزملاء في موضوع الداد، ولا في إن أنا عايز أتدرب في مكان ما أو كده، وجبنا سيرة الدورات والتدريبات. فقام قايل لي طب ليه ما تقدمش في الداد؟ أنا كنت أعرف الداد بس ما كنتش عارف إن لها دورات في مصر وإلى آخره، يعني زي ما كتير من الناس مش عارفين، منهم بعض الناس اللي حاضرين معانا النهارده. فلما قال لي الكلام ده، على طول دخلت على الموقع، على الويب سايت بتاعهم، عرفت الدنيا ماشيه ازاي وبدات اقدم معاهم. وكانت النتيجه ان هو خلال سنه قدمت في حوالي 12 مليون، وخلال سنه ونص كان تقريبا وصل 15 مليون اكسبتد فيهم، وخدتهم بالفعل وعملت بارتيسيبيشن فيهم. اضافه لده، فالحمد لله ربنا وفقني وشاركت كمان في حوالي 16 دوره تدريبيه محليه ودوليه، خصوصا في الصين. فالنهارده باذن الله، من خلال كلامنا مع بعض، عايز ادي خلاصه الايه اللي انا اتعلمته في خلال الدورات دي، سواء دوره بالاخص الدورات بتاعه الداد، لان هي طبعا موضوع كلامنا النهارده. في شويه نقاط في البدايه مهم جدا وانت بتسمع المحاضره دي، سواء كانت اونلاين او مسجله، ان حضرتك تقفل التليفون او تعمله سايلنت، عشان بس المقاطعات ما تاثرش عليك ولا على تركيزك معايا. تديني كل تركيزك، تحاول تاخد نوتس او تكتب الحاجات اللي انت شايفها هتكون مهمه، وتظبط اعدادات الكمبيوتر بتاعك بحيث ان هي ما تاثرش على السرعه بتاعه رؤيتك للمحاضره. طب هنتكلم النهارده عن ايه؟ النهارده الاول في البدايه هنتكلم عن ايه هي الدات وايه هي الدي كي اي. ده طبعا في فرق بينهم. تاني حاجه هنتكلم ليه انت تقدم في كورسات الدات. بعد كده ازاي تقدم في كورسات الدات. وبعد كده ازاي تكون لما تشارك في التدريب تبقى متدرب محترف وليس متدرب عادي. تمام. بعد كده هنتكلم على هندي نوتس بسيطة على التايم تيبل بتاع الدورة التدريبية لما بتروحها إن شاء الله. وهتكلم على على تجربتي أنا مع الدات حتى الآن. وبعد كده هننهي بإذن الله. إيه هي الدات؟ الدات عبارة عن تعتبر حتى الآن حاليا في سنة 2017 هي المؤسسة الأكبر عالميا من ناحية تمويل البحوث والمشاريع البحثية والسكولارشيبس على مستوى العالم. لأن الداد من ساعة ما أنشئت سنة 1925 حتى الآن بنقول إن هي مولت حوالي 2 مليون سكولارشيبس، طبعا عدد كبير. الميزانية بتاعة الداد ما يقرب سنة 2015 كانت داخلة على نص مليار يورو. فتخيل يعني 500 مليون يورو تقريبا، فرقم خيالي خرافي، خصوصا لو حولنا للعملة المصرية. الشعار بتاع الداد change by exchange، ان احنا هنغير عن طريق التبادل او عن طريق التو ويز، يعني تو ويز بنفيت، ناخد وندي، نتبادل مع بعضنا البعض. فزي ما قلنا هي ادت منح حوالي 2 مليون تقريبا تمويل لدراسات بكالوريوس، ماستر، بي اتش دي،
لانجويج، شورت كورسز، اي ليرنينج. الاي ليرنينج دون مؤخرا موجود على الموقع الرئيسي للداد. طبعا الداد بتعمل سبورت، بتعمل دعم لتسويق الجامعات الألمانية على مستوى العالم، برضو الجيرمان ستاديز، تمام، واللانجويج، اللغة الألمانية، إضافة لأن هي بتتعاون مع الجامعات في الدول اللي هي دول العالم الثالث زي ما بيسموها، ولها دور في إعطاء القرارات أو توفير البيانات لصناع القرار في الدول دي، فيما يخص القرارات المؤثرة في موضوع التعليم، خصوصا التعليم العالي طبعا. طيب دلوقتي هنتكلم دي نبذة بسيطة عن الدات. دلوقتي هنتكلم ايه هي الدي كي اي. الدي كي اي عبارة عن الدات كايرو اكاديميا، او الفرع بتاع الدات في مصر. طبعا الدات لها فروع في دول كتير في العالم، ولها مكاتب في دول كتير برضه. لكن الدي كي اي هو يعتبر الفرع الاكثر اهمية بالنسبة لمنطقة افريقيا، ده طبعا من وجهة نظري. فدي موجودة في الدقي. دي بعض الصور اللي انا اخذتها خلال وجودي هناك للدي كي اي، تمام. دي صور خلال التدريب خدتها وانا موجود هناك. فطبعا الفرع بتاعها موجود في مصر، موجود في 11 شارع صالح ايوب في كايرو الزمالك، تمام. ف ده الويب سايت بتاعها اللي هنستخدمه ان شاء الله بعد كده، وهنتكلم عليه بالتفصيل لما نيجي نقدم. ايضا لما تيجي تروح الداد، طبعا انا مش عارف الخريطه دلوقتي عامله ازاي، خصوصا ان في يعني حفر عشان يعملوا المترو بتاع الزمالك. لكن اللي انا اعرفه ان انا كنت بنزل محطه الاسعاف، بعد كده بعدي الجنب الثاني، تمام، ناحيه كوبري 26 يوليو، وباخد اي حاجه طالعه كوبري 26 يوليو. ومن الكوبري دون بنزل حاجه بيسموها محطه او ستوب ابو الفدا، تمام. ومن ابو الفدا دون بتمشي بالظبط 5 دقائق، تنزل بقى تحت الكوبري، تمشي 5 دقائق، ترجع تاني في اتجاه شارع صالح ايوب، 5 دقائق بالظبط تبقى عند الداد، وبتقدر ان انت تخش المبنى باذن الله. طيب بدايه، ايه ليه الاسباب اللي تخلينا نقدم في دورات الداد؟ اول سبب learn something new، تعلم شيء جديد. ولما تتعلم شيء جديد في الداد غير ما تتعلم شيء جديد في اي مكان تاني، لان هم بيجيبوا مدربين محترفين فعلا وعلى اعلى درجه من درجات الاحتراف، اغلبهم اتعلم بره، لهم سجل اكاديمي حافل، بيدوك معلومه بعيده عن الاكاديميه تماما، تبقى كل معلومه بيدوها لك بتعمل لها ابلاي على طول خلال وجودك في الكورس او في المديول. فانت يعني بتتعلم صح فعلا، بتتعلم شيء جديد، غالبا بيبقى جديد عليك تماما، او بنسبه كبيره بيكون جديد عليك، مع محاضر متميز جدا. تاني حاجة من أسباب التقديم في الدات نتوركينج، إن المجموعة اللي بيختاروها علشان تقعد معاك أو علشان تحضر معاك الكورس، المجموعة دي بتبقى غالبا من تخصصات يعني إيه قريبة منك، أو من مستوى، يعني مثلا تبقى كلها مثلا ستاف جامعة، أعضاء هيئة التدريس، مراكز بحثية، مصانع أو شركات. كويس، مفيش مشكلة، بس برضه بتبقى إيه لهم سيميلار انترستد معاك، فأنت بتقدر إن أنت تعمل نتوركينج كويس معاهم، تتعرف على ناس. العلاقات دي زي ما نتكلم عليها بعدين مهمة جدا، وممكن تغير مسار حياتك بين لحظة والتانية. إضافة لده، من أسباب التقديم في الكورس أو في الدورات بتاعت الدات، إن أنت بتضيف فاليو للسي في بتاعك. طبعا بتكتب المديولات اللي انت حضرتها، وبتكتب ان انت حضرت في هيئه دوليه اللي هي الداد الى اخره، فده بيزود قيمه للسيره الذاتيه. ايضا بتاخد شهاده محترمه جدا ومعتمده، خصوصا في المانيا. واضافه لده، كل دون فري اوف شارج. كل الحاجات الخمسه اللي انا عرضتهم دول، وفي حاجات تانية طبعا انت ممكن تكتشفها بنفسك لما تحضر هناك، بيقودوا لشيء مهم جدا اللي هو السيلف ديفلوبمنت، ان انت تطور نفسك باستمرار. اي معلومه جديده هتدخل لك هتنقلك من المكان اللي انت فيه لو استخدمتها. علشان كده مهم جدا تطوير الذات، ومهم جدا ان انت تطور من نفسك وتتعلم تعليم ذاتي وتعليم محترم بقدر الامكان، على اساس تقدر تنفع نفسك وتنفع الناس بعد كده في يوم من الايام. كل معلومه هتاخدها في الكورس اللي بناخده النهارده، او الكورسات اللي هتاخدها في الداد، هتنقلك خطوه، تمام، هتنقلك خطوه، وخطوه مهمه ان شاء الله لو طبقتها ومشيت فيها صح. فاديني تركيزك،
اتكلمنا دلوقتي ليه هنقدم في الدات. دلوقتي هنتكلم عن النقطه الثانيه والاهم اللي هي هاو تو ابلاي. تو ابلاي 3 ستيبس. اول حاجه تعمل سي في، وهنتكلم ازاي تعمل سي في محترم. اثنين، تعمل الاكونت بتاعك. تمام. ثلاثة، تعمل ابلاي للمديول اللي انت عايزه. تمام. طيب اول حاجه ازاي تكتب السي في؟ اولا السي في دي اللي هي معناها كورس اوف لايف، يعني باختصار ان انت بتكتب ملخص لحياتك، هنتس لكل جوانب حياتك، وطبعا بالاخص حياتك الوظيفيه. كويس. ف السي في طبعا بتتكون من سيكشنز كتيره جدا، ماشي، باختلاف تخصصك. طبعا اللي بيسمعني دلوقتي ممكن يبقى شغال في شركه، ممكن يكون في معهد بحثي، ممكن يكون في الجامعه، ممكن يكون في مؤسسه. ايا ما كان موقعك، انا هكتب اغلب السيكشنز المفروض تكون موجوده في السيره الذاتيه، وانت اختار منها ما يتلائم مع وظيفتك وحطه. بتبدا السيره الذاتيه في المعتاد بالبيرسونال ديتيلز. بيرسونال ديتيلز زي الاسم، الاسم الاول، الاسم الاخير. بعض الناس تكتب الفول نيم. تبدا بالايميل، بالورك فون، تمام، الموبايل بتاعك، العنوان بتاع الشغل بتاعك، طبعا زي ما قلنا الايميل. كل الحاجات دي اللي هي بيانات التواصل معاك تبدا بيها تحت البيرسونال ديتيلز. بعض الناس بتكتب اللي هي الحاله الاجتماعيه، ان كان متزوج ولا لا، معاه عيال ولا لا. كل الحاجات دي مهمه في البدايه اللي هي البيرسونال ديتيلز. ده طبعا السكشن الاولاني. آه، بعد كده الكواليفيكيشنز، او المصطلح الثاني لها اللي هو الاديوكيشن. تكتب الشهادات اللي انت حصلت عليها، الشهادات بتاعه التعليم اللي هو الاساس اللي احنا عارفينه، زي مثلا شهاده الثانويه العامه، شهاده الكليه، شهاده الماجستير، شهاده الدكتوراه، دبلومه انت اخذتها. كويس. اي حاجه في نفس السياق كده المفروض بتكتبها. لما بتكتبها، ودي انا عايز حضرتك تركز فيها، اول حاجه تكتب اسم الحاجه اللي انت خدتها، يعني باتشر مثلا، او MSc اللي هي الماستر، او PhD اللي هي الدكتوراه. بعد كده بتكتب الكليه او الجامعه اللي ادتها لك، والكليه والقسم، تمام، والتخصص بتاعك، والفتره بتاعت الدراسه خلال اللي انت خدت فيها الشهاده دي. يعني مثلا تكتب مثلا من مايو 2000 لمثلا جون 2004. كويس. بتكتب كمان لو انت ماستر او PhD، بتكتب التايتل اوف ثيسز، عنوان الرساله بتاعتك بتكتبه تحت الكواليفيكيشنز او تحت الاديوكيشن. ده مهم جدا. بعد كده البوزيشن هيلد. البوزيشن هيلد اللي هي الاماكن اللي حضرتك اشتغلت فيها قبل كده، سواء كان ده باجر مدفوع او عمل تطوعي او اي شيء في اي شيء. ودي نقطه مهمه انا بحب اركز عليها، خصوصا مع الناس اللي هم لسه متخرجين جديد او على وشك ان هم يتخرجوا. تمام. بتكتب حاجتين، اولا المسمى الوظيفي، وبتكتب المهام الوظيفيه. المسمى الوظيفي مهم جدا تكون واضح ومحدد فيه، ويعبر فعلا عن الوظيفه اللي انت كنت فيها. لكن المهام الوظيفيه ممكن تتصل بالمسمى الوظيفي ده او لا تتصل به بنسبه ما. يعني على سبيل المثال، لو انا كتبت، ولما تيجي تكتب المسمى الوظيفي او المهام الوظيفيه اللي انا هقول لحضرتك عليها دلوقتي، لازم تركز في الديتيلز، ما تكتبش بشكل عام. يعني مثلا لو فرضنا ان في واحد دكتور في جامعه القاهره، الدكتور ده في كليه الزراعه عشان ما نبعدش على التخصص بتاعنا، والراجل دون بيعمل ايه؟ بيدرس مثلا ماده في تخصص الحشرات مثلا، او تخصص وقايه النبات، او ايا ما كان. فهو ممكن يكتب ان هو دكتور في، او مدرس في قسم الحشرات في كذا، ومهامه الوظيفيه ان هو بيدرس مواد لها علاقه بالحشرات. في واحد بقى تاني بيكتب لا، مش بيكتب كده. اولا بيكتب التاسك بتاعته ان هو مثلا تدريس المواد بتاعت الحشرات. اثنين، ان هو انفولف او يعني شارك في بعض المهام الاداريه. ثلاثه، ليه مهام اشرافيه زي كذا وكذا وكذا وكذا. كويس. أربعة، ممكن يكون ليه بعض المهام الاستشارية من خلال وظيفته. خمسة، الإشراف مثلا على النشر العلمي الخاص بكذا وكذا إلى آخره. فبتكتب في الديتيلز بحيث إن أنت توري أي حاجة، يعني بتبعد عن إحنا في مصر المسمى الوظيفي غالبا مش بيكون بيعبر بنسبة 100% عن الشغل اللي بنقوم به. فمهم جدا تبعد عن المسمى الوظيفي. كويس كده. كاوفيشال تكتب الاوفيشال، بس تخش في اللي تحته تشوف انت بتعمل ايه فعليا على الارض، تكتبه حتى لو ما كانش ليه علاقه واضحه بالمسمى الوظيفي بتاعك من العنوان بتاعك. فدي مهمه جدا.
آه على سبيل المثال، انا مثلا في فتره الدكتوراه كنت بي اتش دي، فكان تحت ايدي طلبه ماستر ديجري بيعملوا ماستر. فالمهم كان منهم واحد او اثنين كانوا بيعملوا ماستر في شيء قريب من الشيء اللي انا شغال فيه. فكنت بديهم وظيفه اشرافيه. يعني ايه وظيفه اشرافيه؟ انا بشرف عليهم، بساعدهم في تظبيط الداتا بتاعتهم، بساعدهم في القياسات المعمليه، بقول لهم ازاي يعملوا بلاننج للشغل بتاعهم، بقول لهم ازاي يعملوا تخطيط لنواحي حياتهم الى اخر الكلام ده. فلما جاي اكتب ان انا كنت في بوزيشن ان انا كنت بي اتش دي سكولر في جامعه جيجيانج في الصين، واجي اقول مثلا ان انا كنت بعمل دكتوراه بس في الصين، يعني او اكتب التخصص بتاع الدكتوراه كده، لا، بكتب very deep details. بكتب من ضمن اللي كتبته ان انا كنت بقوم ببعض الوظائف الاشرافيه على طلبه فلان وفلان، كنت بعمل معاهم كذا وكذا وكذا وكذا. لما تيجي انت تقرا السيره الذاتيه بتاعتي هتلاقي ده لا، ده مش ممكن يفيدنا بس في وانا مثلا لو انا مثلا مقدم على بوست دكتور في جامعه، هيجي مثلا لا ده التخصص بتاعه قريب مننا، لكن هو كمان مش تخصص بس، لا ده هو ممكن يفيدنا في حاجات تانية، زي ان هو يشرف لنا على الطلبه اللي موجودين في المعمل. ان انا بينت لو انا التزمت بالمسمى الحرفي للشغل او للمسمى الوظيفي بتاعي، مش كنتش هكتب كلام زي ده. فانت مهم تكتب جدا الديب ديتيلز بتاعت الشغل، كل حاجه لها علاقه، سواء كانت اداريه مش اداريه. لو انت مثلا شغال في مصنع، ممكن واحد مثلا يكون مشرف على خط انتاج، لكن هو في وقت من الاوقات خلال اشرافه على خط الانتاج شارك في مهام تسويقيه خاصه بالمصنع، طلع مع العربيه يوزع. تمام، مهم كل الكلام ده يتكتب بالتفصيل. تمام. وكمان قبل ما اسيب النقطه دي، لو انت حضرتك اشتغلت شغل تطوعي فولنتير سام تايمز، مهم تكتبه. يعني مثلا لو انت متطوع مثلا في جمعيه رساله، او كنت شغال بتساعد والدك في مؤسسه، المكان بتاعه، المحل بتاعه، الحاجات دي طبعا الكلام ده بالاخص للناس اللي هم يعني ما عندهمش خبره كفايه، او لسه في بدايه الايه الطريق، زي ما هنتكلم بعدين. اكسبيرينس، الخبرات دي بتنقسم في وجهه نظر انا لنوعين من الخبرات. الخبرات بيرسونال اكسبيرينس، دي الخبرات الشخصيه، واللي هي البروفيشنال اكسبيرينس اللي هي خبرات الشغل. ودي هنتكلم عليها في الشريحه اللي جايه او اللي بعد اللي جايه ان شاء الله بالتفصيل، لان هي طبعا محتاجه شويه كلام. الريسيرش انترستد، لو انت حضرتك شغال في البحث العلمي، فانت في موضوع معين انت بتدور ابحاثك حواليه. لو ابحاثك بتدور حوالين كذا موضوع او كذا نقطه بحثيه، بتكتب الحاجات اللي انت شغال فيها حاليا. يعني مثلا واحد شغال في اجهاد عنصر كذا على نبات كذا زي حالاتي مثلا، واحد شغال في الدراسات مثلا في الكلايمت تشينج، تمام، واحد شغال في كذا. بتكتب كل الحاجات اللي انت شغال فيها او كل التجارب اللي انت شغال فيها كريسيرش انترست، اللي هي الاهتمامات بتاعتك البحثيه. بعد كده بنكتب طبعا التريننج كورسز. تمام. والتريننج كورسز بتشمل اوف لاين تريننج كورسز اللي انت بتاخدها انت والمحاضر في نفس المكان في الواقع، مش زي اللي احنا فيها دلوقتي، والاونلاين زي اللي احنا موجودين فيها دلوقتي. وفي سبيشال تريننج كورسز، دي اللي بعض اعضاء التدريس بياخدوها للجوده ولرفع كفاءه العضو الى اخر الامور دي. كل تريننج كورسز المفروض بتكتبه كويس، بتبدا بالديت بتاعه، التاريخ بتاعه، ان انت من كذا لكذا خدت تريننج كورسز، بعد كده العنوان بتاعه، تمام، خدت تريننج كورسز في المكان الفلاني، بعد كده بروفايدد او اللي اعطى المؤسسه اللي اشرفت على التريننج كورسز، وليكن مثلا الداد الفرع بتاعها في القاهره، بعد كده المدينه والدوله كايرو، ومثلا ايجيبت، او لو دوليه بتكتب برضه المدينه والدوله. تمام. ده مهم جدا، لازم تكتب الديتيلز دي كلها مع اي تريننج كورسز انت حصلت عليه. وفي نقطه مهمه برضه، سواء كان بشهاده او بدون شهاده، ده مهم جدا. مش مهم ان انت تكتب كل حاجه في سيرتك الذاتيه تبقى معاك شهاده او توثيق ليها، لان الاصل في الموضوع انك صادق، والاصل ان انت ممكن يتم اختبارك في الكلام اللي انت قلته ده، فطبيعي ان انت هتقدر تجاوب لو انت صادق طبعا. فمهم جدا تكتب كل تريننج كورس انت خدته حتى مهما كان بسيط. يعني ممكن مثلا التريننج كورسز اللي انا بديه ده انت ممكن تكتبه في سيرتك الذاتيه، تكتب الوقت والتاريخ الى اخره. تمام. الكونفرنسز، لو انت شاركت في مؤتمرات تكتب برضه الوقت او الديت، اسم المؤتمر،
المكان اللي عقد فيه المؤتمر، نوع مشاركتك في المؤتمر، هل انت مثلا كنت بوستر ولا اوريال برزنتيشن ولا ايه بالظبط. تكتب وبتكتب اللي انت شاركت بيه، يعني مثلا لو انت شاركت ببحث تكتب عنوان البحث اللي انت شاركت بيه خلال المؤتمر. بعد كده الساينتفك فيزيتس، ودي نقطة مهمة بتغيب عن بعض الناس. الساينتفك فيزيتس أي زيارة قمت بيها بغرض وظيفي أو بغرض علمي بتكتبها. يعني على سبيل المثال مهم جدا إن أنت أنا مثلا في دورة من الدورات التدريبية في الصين، كانوا متعودين هم في الصينيين بياخدونا خلال الدورة التدريبية يودونا كذا مكان غير المكان اللي احنا موجودين فيه. فممكن مثلا تبقى الدورة مثلا في جيجا يونيفرستي، ونروح مثلا مصنع كذا اللي موجود في هانزو، ونروح جامعة كذا اللي موجودة في جوانزو، ونروح الهيئة الفلانية اللي موجودة في بلد ثالثة، إضافة مثلا نروح كذا مكان سياحي أو كده. فمهم جدا إنك تكتب إن أنت في اليوم الفلاني رحت الجامعة دي، تمام؟ الجامعة دي موجودة في البلد الفلانية في الصين مثلا، رحت بغرض كذا، تمام؟ تكتب الغرض من الزيارة. طيب ده بالنسبه لو انا بره مصر. طب لو انا جوه مصر، لو انت طالب في الدكتوراه، طالب في البكالوريوس لسه، فبتعمل ايه؟ في خلال الفتره دي انت بتاخد ساينتفك فيزيتس برضه. في الغالب بتروح مثلا، ممكن لو انت في بتاع كليه زراعه بتروح في الطب الصيفي بتزور مزارع، دي تعتبر ساينتفك فيزيتس. تكتب المزرعه والمكان اللي انت رحت فيه واسمها والغرض من الزياره. لو انت مثلا شغال، لو رحت مصنع من المصانع خلال فتره دراستك، نفس الامر، بتكتب المصنع واسمه ومكان وجوده والغرض من الزيارة. أي زيارة مهما كانت، حتى لو كانت ودية بينك وبين زميل ليك، يعني مثلا انت من جامعة القاهرة احتجت تعمل حاجة في معمل في كلية في عين شمس، في جامعة عين شمس، فقمت رايح لزميلك اللي انت عارفه هناك و حضرت له واتكلمت معاه، علمك ازاي الجهاز ده بيشتغل وازاي الجهاز ده بيشتغل. تكتب في الساينتفك فيزيت ان انت رحت الجامعه الفلانيه يوم كذا علشان تتعلم ازاي تستخدم كذا. كل دي تعتبر scientific visits. بعد كده الببليكيشنز، مهمه جدا الببليكيشنز دي. طبعا لو انت شغال في البحث العلمي بيبقى ليك في الغالب ببليكيشنز، ليك اوراق بحثيه منشوره تكتب طبعا التايتل السيتيشن بتاعها بالكامل، الورقه البحثيه، الفوليوم، البيج بتاعتها في المجله، اسم المجله طبعا. وانا بفضل ان انت تضيف كمان بعد اسم المجله الامباكت فاكتور، لو هي سي سي اي مثلا او مؤشفه دوليا بيبقى لها في الغالب امباكت فاكتور. فلو لها امباكت فاكتور بتكتب الامباكت فاكتور بتاعها معاها عشان تظهر مدى الجوده اللي عليها الشغل بتاعك. لو انت طبعا برضه شاركت في كتابه كتب او كتبت كتاب بنفسك برضه بتكتبه. لو حضرتك نقطه برضه بقولها هنا، لو انت مثلا كاتب علمي زي مثلا تكتب مقالات بتحاول تفيد الناس سواء بشكل مجاني او غير مجاني، بتكتب ان انت مثلا بتكتب مقالات في الكتابة العلمية أو في كذا أو في كذا، وبتذكر بعض عناوين المقالات دي، اللي طبعا لو هي كتير جدا مش هتقدر تكتبها كلها عناوينها يعني. فبتقدر تكتب مثلا أنت وليكن كاتب علمي شاركت حتى الآن مثلا ب 100 مقالة مثلا، زي مثلا تقوم كاتب إيه العناوين بتاعتهم. بعد كده نتكلم عن الفولوشيبس. الفولوشيبس دي عبارة عن اللي هي المنح أو التمويل اللي أنت حصلت عليه لإتمام شيء ما. زي مثلا على سبيل المثال انا خدت دكتوراه في الصين، فخدت منحه اسمها سي اس سي، شاينيز سكولارشيب كونسل. فدلوقتي هم مولوني علشان اخد المنحه دي، فبكتب ان انا خلال الفتره الفلانيه، خلال الاربع سنين من سنه كذا لسنه كذا، حصلت على تمويل من السي اس سي لاتمام شهاده الدكتوراه في الصين في الجامعه الفلانيه. ده بالنسبه للفولوشيبس. فلو انت خدت فولوشيب لاي شيء بتكتبه بالتفصيل. الجوائز، بعد كده هنتكلم عن الجوائز. الجوائز مهما كان شيء بسيط انت خدت جايزه فيه بتكتبه. على سبيل المثال ايام الكليه كانوا بيدوا ايامها جايزه اسمها جايزه التفوق، الناس اللي بيجيبوا تقديرات عاليه، كانت ايامها 70 او 80 جنيه. انا في سيرتي الذاتيه كاتب ان انا خدت جايزه التفوق لسنه كذا من كليه كذا جامعه كذا، تمام. لو انت خدت جايزه لحفظ القران مثلا بتكتبها. لو انت خدت جايزه طبعا تكريم من الدوله بتكتبها. لو اي جايزه مهما كانت بسيطه بتكتبها. ده مهم جدا. الممبرشيبس لو انت عضو في اي جمعيه سواء كان لها علاقه بوظيفتك او ملهاش علاقه بتكتبها، تكتب تاريخ التحاقك بها
وبتكتب الانشطه اللي انت بتقوم بيها في خلال الجمعيه دي، خلال وظيفتك في الجمعيه دي. لو انت عضو في اي نقابه بتكتبها تحت الممبر شيبس ده. آه، مثلا الناس اللي في مثلا ناس كتير في اعضاء في جمعيه رساله على سبيل المثال بيكتبوها، في ناس اعضاء في جمعيات خيريه محليه مختصه ببلادهم بس او بدونهم او قراهم بيكتبوها. في ناس لهم عضويه في حاجات وظيفيه، زي مثلا احنا مثلا شغالين في البساتين، جمعيه فلاحه البساتين، او اي جمعيه او جمعيه اصدقاء البيئه، او اي جمعيه ايا ما كانت بتكتب وجودك فيها. لو انت موجود في حاجه منها بتكتبها بالتفصيل. بعد كده الترافل، لو انت حضرتك رحت اي بلد من البلاد او اي مدينه من المدن، مهم تكتب ده. خصوصا لو انت رحت بلد من البلاد تكتب البلد اللي انت رحتها بغرض من الزياره، الفتره اللي انت مكثت فيها في البلد دي. ده طبعا يظهر لو يعني انت ملم ليك اختلاط وليك سفر وليك كذا وكذا ولا لا. السكيلز، طبعا دي نقطه مهمه طبعا عند كلنا. السكيلز بتشمل ثلاث حاجات: اولا language skills، computer skills and personal skills. تمام. بالنسبه للانجوج سكيلز، اللانجوج بتتكتب ثلاثه تايتل تحت كل لانجوج. بتكتب السبوكنج والليسننج والرايتنج بتاعك، درجاتك في كل واحده فيهم ايه، ايه مدى اجابتك للثلاث حاجات دول. ده مهم جدا. بعد كده اللي هي الكمبيوتر، بتكتب لو انت مثلا اخد الاي سي دي اللي هي الرخصه الدوليه لقراءه الكمبيوتر، بتكتب ان انت حاصل عليها. لو مش حاصل عليها بتكتب ان انت لديك المام بالبرامج التاليه، وليكن مثلا مايكروسوفت اوفيس، ادوب ريدر الى اخره. اي برنامج بتجيد استخدامه على الكمبيوتر او اونلاين بتكتب ان انت بتجيد استخدامه. عندنا بعد كده البيرسونال لايف، البيرسونال سكيلز اسف. تكتب بقى ان انت مثلا قادر على العمل تحت ضغط، قادر، عندك كوميونيكيشن كويسه، عندك تايم مانجمنت كويس الى اخر الايه الامور دي. ريفيور، لو انت بتراجع ابحاث لمجلات سواء كانت محليه او دوليه، مهم تكتب ان انت ريفيور في المجله الفلانيه، ووقت الريفيجن بتاعك كان بادئ معاهم من سنه كام او من التوقيت بتاعهم ومستمر لغايه دلوقتي ولا لا. انا مثلا ريفيور في كذا مجله، فببقى كاتب في رسالتي الذاتيه ان انا ريفيور في المجله الفلانيه، وليكن مثلا سيسنتي او هوتيكالشر، كاتب ان انا ريفيور فيها من سنه كذا، وحتى الان مثلا قمت بايه بعمل ريفيجن لكام مانسكريبت الى اخر الامور دي. بعد كده الهوبز او اللي هي الهوايات بتاعتك، لو ليك هوايات، طبعا كلنا لهم هوايات بتكتبها. في نقطه انا كاتبها عندي لكن ما شفتش حد يتكلم فيها بصراحه، لكن انا كاتبها عندي، اللي هي previous accepted applications. ان انا كنت في وقت لما كنت مثلا قبل كده قدمت على منحه دراسه ماجستير في اليونان وقبلت فيها، بس كنت خلاص مجال القبول قربت يعني، قدمت فيها سنتين ورا بعض. فلما قدمت فيها عندهم حاجه جميله جدا الناس دول، ان انت لما بتقدم ابلكيشن ليك مش محتاج تقدمه تاني، بس بايميل يعمل له رينيو ويدخله تاني في البروسيس بتاع التقديم عندهم، فمش محتاج تبعت تاني. فانا قدمت اول سنه ما قبلتش، بعد كده تاني سنه قبلت. تمام. قدمت بقى عن طريق ان بعت لهم ايميل، قلت لهم يعني عايز اقدم تاني، اعملوا رينيو او ابلاي للايه الابلكيشن بتاعي. فقدمت، بس ساعتها بقى في الوقت ده كنت خلاص قربت اخلص الماجستير بتاعي في مصر، فاعتذرت وما رحتش. فانا كاتب في السيره الذاتيه ان انا المؤسسه الفلانيه دي قبلتني للماجستير، كويس كده. المؤتمر الفلاني اللي كان في تونس قبلني للتقديم في كذا كذا كذا. تمام. فببين لهم ان انا في مؤسسات محترمه دوليا اهي معروفه قامت قابلتني لكذا وكذا وكذا. فمن خلال دون بيقدر برضه يقيم ان الشخص اللي بيتكلمه ده او الشخص اللي هو اللي مقدم ده يعني معروف وتم قبوله وعنده كواليفيكيشنز معينه بتأهله ان هو يتم قبوله في اماكن كويسه. عندنا بعد كده البرزنتيشنز والليكتشرز اللي هي المحاضرات. او حضرتك طبعا الناس اللي شغاله في البحث العلمي غالبا بيدوا برزنتيشنز من وقت للتاني في الاقسام بتاعتهم والديبارتمنتس. فلو انت حضرتك اديت اي برزنتيشن بتكتبه، مهم جدا. لو انت مثلا عندك لغايه 10 برزنتيشن عملتهم قبل كده بتكتبهم، بتكتب عناوينهم، بتكتب تواريخهم. لو اكتر من كده بتكتب ان انت قمت بالقاء وليكن 50 برزنتيشن، بتكتب اخر
4 أو 5 أنت قمت بإلقائهم بتواريخهم بالكلام ده كله. لو أنت محاضر بتدي محاضرات في الجامعة أو في أي هيئة تدريسية، بتكتب الكورسات اللي أنت بتديها والتايتلز بتاعتها، المحتويات بتاعتها، التواريخ بتاعتها، إن كانت ترم أول مثلا أو ترم تاني أو إلى آخره. تمام. لو أنت حضرتك تلقيت محاضرة زي المحاضرة اللي إحنا مثلا أنت بتحضرها دلوقتي معايا، مهم إن أنت تكتبها في السيرة الذاتية بتاعتك. تكتب اسم المحاضر، بتكتب التاريخ اونلاين ولا اوفلاين، لو اوفلاين بتكتب الاماكن بتاعتها. الكلام ده كله مهم يتكتب بالتفاصيل الممله. الكوميونتي سيرفيس، اي اعمال تطوعيه قمت بيها بتكتبها برضه. بتكتب دورك في العمل التطوعي، اسم المؤسسه، تمام، الفتره اللي انت قمت بيها في العمل التطوعي وهل ما زلت مستمر فيها حتى الان ام لا. السيرتيفيكيشنز، لو انت حضرتك معاك اي اعتماد او اي رخصه زي مثلا رخصه قياده، بتكتب ان انت معاك رخصه قياده في كذا. بعض الناس مثلا شغالين في مجال التدريب يقول لك انا مدرب معتمد من كذا، بتكتب اسم المكان اللي انت معتمد منه او اسم الجامعه او الى اخره، بتكتبها برضه بكل بياناتها بالتفصيل. بعض الناس بتفضل تسيب الكونتاكت ديتيلز للاخر. بتدي هنتس في الاول كده صغيره على في البيرسونال ديتيلز زي الايميل مثلا وكذا، لكن في الاخر مثلا ممكن يكتب بقى البروفايل بتاع الفيسبوك، البروفايل بتاع اللينكدين، البروفايل بتاع الريسيرش جيت مثلا لو انت شغال في البحث العلمي الى اخره. في اخر حاجه طبعا بتبقى الريفرنسز، بعض الناس بتكتبها وبعض الناس بتقول لا لو انت محتاجها يعني ايه اكتب وانا اديها لك. انا بفضل ان هي تتكتب، بتكتب 2 أو 3 من الناس، اكثر الناس اللي هم يعني على علم بيك وعلى درايه بيك وعارفين قدراتك وامكانياتك، ويفضل ان هم يكونوا طبعا في مناصب كويسه. ماشي، مشرفك اللي اشتغل معاك، رئيسك في الشغل، لو انت لسه ما اتخرجتش دكتور قام بالدراسه عليك في الجامعه، تدريسك في الجامعه. يعني مثلا انا لما قدمت في المنحه بتاعه اليونان كنت مثلا استعنت بالدكتور في الريكومنديشن ليتر، او الريفرنسز بتاعتي كانت من دكاترتي واساتذتي في جامعه المنصوره. فده مهم جدا. دي طبعا السكشنز الرئيسيه اللي المفروض تكون موجوده في اي سيره ذاتيه، طبعا باختلاف البوزيشن بتاعك. مش طبعا مش اي سيره ذاتيه بمعنى ان كلها، لا، انت تختار الحاجه المناسبه لحضرتك ولسيرتك الذاتيه وبتاخدها منها. ففي بعض النصائح قبل ما ننهي القسم ده هنتكلم عليها للسيره الذاتيه. مهم طبعا انك تكتب كل حاجه تعمل عصف ذهني، تكتب كل حاجه انت حصلت عليها، كل محاضره، كل ايفنت، حتى لو اونلاين على الفيسبوك، اي حاجه حصلت عليها، اي حاجه حضرتها، اي حاجه اتعلمت فيها شيء جديد بتكتبها. ده مهم جدا. مهم جدا برضو ان انت مفيش سيره ذاتيه ثابته لكل حاجه. يعني طبعا في سيره ذاتيه بتبقى للواحد كاتب فيها كل حاجه، لكن لازم السيره الذاتيه دي بيتم تعديلها طبقا للي هي رايحه له. يعني انا عايز اقدم في الدات، فبعمل سيره ذاتيه متفصله على الدات. تمام. طبعا في سيكشنز رئيسيه ما بتتغيرش في السيره الذاتيه، لكن في حاجات بتتغير علشان اعمل ماتشنج، وده اللي هنتكلم عنه بيني وبين المؤسسه دي. فمهم جدا ان تعرف المكان اللي انت هتقدم فيه، اي جامعه او اي شركه انت هتقدم فيها الوظيفه او سكولارشيب، روح للصفحه بتاعتها. تمام. اعرف التارجتس بتاعتهم، اعرف الجولز، اعرف الفيجن، اعرف المهام الوظيفيه اللي انت المفروض هتقدم للوظيفه دي لو انت هتقدم في وظيفه. اعرف مثلا الفولوشيب ريكويرمنتس، المتطلبات بتاعت الفولوشيب. الحاجات دي كلها مهم تعرفها قبل ما تكتب السيره الذاتيه بتاعتك، او لو انت كاتبها عشان تقدر تعمل تعديل فيها. في بعض الناس او بعض الهيئات المؤسسات بتطلب ديزاين معين للسيره الذاتيه. مهم جدا ان انت لو هم لهم ديزاين معين للسيره الذاتيه تلتزم بيه حرفيا. بعد كده بتعمل بريدج او لينك او قناه انت بينك انت، بين قدراتك، بين امكانياتك، بين مهاراتك، وبين المؤسسه دي عايزاه، سواء كان شغل او سكولار شيب. تعمل ماتشنج بينهم هم الاثنين. تمام. يعني مثلا على سبيل المثال انا عندي الداد الشعار بتاعهم تشينج باي اكسشينج، تمام كده. طيب، مهم جدا ان انا اركز ان انا حصل في حياتي اوقات كنت بعمل اكستشينج بيني وبين ناس، تبادل ثقافي، تبادل معرفي، تبادل في مجال اللغه، تبادل في اي حاجه، علشان اقدر اعمل ماتشنج بيني وبين الناس دي، او بيني وبين المؤسسه اللي انا عايز اقدم فيها. طبعا في نقطه ان بعض الناس لما بتقدم لوظيفه بتكتب حاجه اسمها بيرسونال ستيتمنت.
يعني بيكتب مثلا الهدف بتاعه من الحياه او هدفه من الوظيفه او كذا. لو انت تكتب بيرسونال ستيتمنت، دي في الغالب بتتكتب مباشره بعد الاسم بتاعك في بدايه السيره الذاتيه، وبتخليها محدده بشكل قاطع. يعني ما تكتبش بقى ان انت عايز تطور حياتك عن طريق الالتحاق بوظيفه كذا، لا، اكتب انت عايز ايه بالظبط من الايه، من الوظيفه او من السكولرشيبس اللي انت حضرت عليها. طبعا الاكسبيرينس قلنا هنأجلها، وهي هنتكلم عليها دلوقتي. الاكسبيرينس طبعا في ساينتفك اكسبيرينس، لو ليك اي خبرات علميه، في لاب اكسبيرينس لو انت حضرتك عملت، يعني ليك بتعرف تقدر قياسات معينه، بتعرف تشتغل على اجهزه معينه. طبعا اغلبنا ما بيكتبش الكلام ده في سيرته الذاتيه. الكلام ده مهم جدا ان هو يتكتب في سيرتك الذاتيه عشان يظهر كل حاجه عندك، يظهر مدى براعتك، يظهر مدى تمكنك، مدى امكانياتك. عندنا كمان الريسيرش اكسبيرينس، تمام، ليك اي خبرات بحثيه بتكتبها، تمام. التيشنج، تدريس، درست اي كورسات، تكتب الكلام ده كله، عدد السنين اللي درست فيها الى اخره. كونسلتنج، لو بتقدم استشارات، لو انت مشرف على طلبه، كل الكلام ده مهم. حتى الاستشارات الاجتماعيه، يعني لو انت مثلا ليك قدره ان انت تدي مشاكل في حلول اجتماعيه، بتكتب الكلام ده مهم. السوبرفيجن، لو انت اشرفت على حد، التريننج كورسز، لو بتدي تدريبات الى اخره، تمام. لو انت مثلا طالب في الكليه، بتكون خدت تدريب صيفي بيسموه، او ان انت مثلا، عندنا ايه كمان، عندنا مثلا البروجكت اللي هو موجود في اخر سنه في بعض الكليات زي هندسه او كليه زراعه او غيره. بتكتب البروجكت، الخبرات اللي انت خدتها من البروجكت ده. عندنا كمان اللي هو الفيلد وورك، ماشي، او الكورسات، او اي حاجه لها علاقه بالاكسبيرينس بتكتبها بالتفصيل. عندنا بعد كده البيرسونال اكسبيرينس زي البروجكت مانجمنت، او تايم مانجمنت، او كوميونيكيشن، اي حاجه، او ان انت تقدر تشتغل تحت ستريس، او ان انت تقدر تعمل دايره علاقات واسعه، او ان انت اكتف او بوزيتيف، نظرتك للحياه كويسه. كل الحاجات دي تعتبر نوع من الاكسبيرينس او السكيلز اللي انت المفروض تكتبها في سيرتك الذاتيه. طبعا قلنا في البوزيشن هيلد بتكتب التاسكس بتاعتك، الديوريشن، الاورجنايزيشن. اللانجوج قلنا ان هي بتتقسم لثلاثه سيكشنز. الفورمات بقى بيتكتب في الغالب، السلايد ده بتتكتب من تايمز نيو رومان فونت. التايتلز بتتكتب 14، والكلام اللي تحتها بيتكتب 12، تمام. ممكن برضه لو عايز تضيف اوفيشال فوتو. وبعض الناس، ما لو انت مقدم فيها هيئات دوليه ما طلبتش انك تحط فوتو، ما تحطش فوتو حتى لا يتم تقييمك من خلالها يعني بشكل ما. الاوردر او الترتيب بتاع الحاجه اللي انت حاططها في سيرتك الذاتيه مهم جدا، تبدا من الاحدث الى الاقدم. يعني على سبيل المثال، لو انت كاتب في البوزيشن اللي انت شغلتها قبل كده، فبتكتب اخر حاجه اللي انت فيها دلوقتي، بعد كده بتبدا في الاقدم في الاقدم في الاقدم. برضه في الاديوكيشن، لو انت مثلا معاك بي اتش دي، بتبدا بالبي اتش دي، بقى تحتها الماستر، تحتها البكالوريوس مثلا، تحتها مثلا المدرسه الثانويه، فاهمني؟ فبتبدا من الاحدث الى الاقدم. في كل السكشنز اللي قلناها دي مهم تكتب النيم اوف اورجانيزيشن، السيتي، الكانتري، اند البيريود اوف ستادي، او بيريود اوف الشغل اللي انت عملته خلال الفتره دي. نقطه مهمه بقى، ودي إن المرحله الاخيره في كتابه السيره الذاتيه، ان انت مهم جدا ان انت تعمل تشيك السبيلنج والجرامر بتاعك في خلال كتابتك لسيرتك الذاتيه. لان مش معقول ان انت تقول له ان انت بتعرف انجليزي وانت عندك اخطاء قاتله مثلا في الجرامر، او عندك كلمات مطاطه، او كلمات معانيها مش واضحه، او الكلام ده كله. لان طبعا سيرتك الذاتيه بتعبر عنك، فعلى قد ما تكون كتابتها احترافيه، هتقدر فعلا تظهر مدى احترافك ومدى ان انت راجل بروفيشنال في المجال. فمهم جدا تكتب بدقه، تكتب باختصار غير مخل بالمعنى، بدون الكلمات المطاطيه او العبارات اللي هي الفارغه التي ليس لها معنى. مهم بعد ما تخلص كل الكلام ده، بتقرا سيرتك الذاتيه كأن انت اللي يعني كأنك انت مقدم الوظيفه لنفسك. بتقراها، بتراجعها زي ما بتوع البحث العلمي كده بيراجعوا البيبرات، يمسكوها يفرزوها فرز. مهم تقراها كويس جدا،
تمام. وتشوف مدى توافقها مع المكان اللي انت مقدم فيه. لو عندك بقى حد بيفهم في السيره الذاتيه، حد اللغه بتاعته كويسه، ابعت له سيرتك الذاتيه دي. حد اكبر منك، ابعت له سيرتك الذاتيه، اطلب منه ان هو يراجعها لك. تمام. يعني انا لما كتبت سيرتي الذاتيه خلال اول ما التحقت بالشغل، تمام، طبعا ما كتبتش السيره الذاتيه الا بعد ما التحقت بالشغل حقيقي، وده طبعا كان شيء غلط. المفروض كل واحد يكتب سيرته الذاتيه حتى مهما كانت مكانته او البوزيشن اللي فيه، حتى لو كان طالب الى اخر الكلام ده. دايما عندك شيء تكتبه، ده ممكن هنتكلم عليه في الشرحتين الجايين. المهم انت تبعت سيرتك الذاتيه لحد يراجعها لك ويشوف لو فيها اي مشاكل، اي تعديلات، اي تطويرات. ده مهم جدا. طيب زي ما وعدنا هنقول معلومه بسيطه كده، شويه معلومات بسيطه للناس الشباب الصغيرين اللي هم لسه في الكليات لحد الان، او لسه متخرجين جديد وشايفين ان هم ما عندهمش اكسبيرينس ومش عارفين يعملوا ايه. اول حاجه لازم تعرفها، ما تتكسفش. انت عندك اكسبيرينس وعندك اكسبيرينس كويسه. ممكن انت تكون مش عارف، لكن انت فعلا عندك اكسبيرينس بجد والله. هنشوف ده مع بعض. تعالى بقى، انت درست كورسات خلال فتره الكليه صح؟ طيب اشتغلت في معامل، عرفت تعمل اناليسيز لو انت في كليات عمليه، تمام، عملت مشروع تخرج في الاخر، عملت تريننج، حضرت اي تدريب، او رحت اي زياره علميه زي ما شرحنا قبل كده، ممكن تكون عملت بعض الريسيرش اكتيفيتيز مع اي حد كويس. ممكن طبعا ما فيش حد فينا ما بيستخدمش الكمبيوتر ولا الانترنت، كلنا عندنا خلفيه بيهم اغلبنا. ممكن تكون في شاركت في انشطه تطوعيه، ممكن يكون ليك اي نشاط اكاديمي ايا ما كان في خلال فتره دراستك، خلال فتره كليتك. كل الحاجات دي ممكن تتحول لاكسبيرينس. تمام. فممكن مثلا على سبيل المثال انت درست في كليه زراعه، عشان طبعا ده تخصصي، درست في كليه زراعه كورس عن الفاكهه الاستوائيه او كورس عن محاصيل الخضر. فبتكتب ان انت هو لسه في الكليه اهو، ان انت عندك اويرنس، عندك ادراك، عندك معلومات عن موضوع كذا وكذا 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 وكذا. تمام. دي اكسبيرينس، تعتبر اكسبيرينس ليك ان انت درستهم في الكليه خلال فتره كذا وكذا وكذا. تمام. تقدر تقدر تقدير كذا وكذا وكذا، دي اكسبيرينس. تمام. عملت بروجكت في كذا، دي اكسبيرينس برضه ليك. تريننج، موضوع التريننج نفسه ممكن تحوله لخبره. يعني أنا مثلا خدت تريننج في السيلف مانجمنت في الداتا. ايه المشكله لما اكتب في الخبرات بتاعتي ان انا عندي معلومات او عندي ادراك او عندي براكتس للسيلف مانجمنت سكيلز؟ مفيش اي مشكله خالص. تمام. فبتكتب اي حاجه، حط الكلمه دي في دماغك. انت عندك كتير، حول اي حاجه في حياتك لاكسبيرينس. حول اي ايفنت انت حضرته لنوع من الاكسبيرينس، اي كورس انت حضرته لنوع من الاكسبيرينس. بتعرف كمبيوتر، اكتب انت عندك اكسبيرينس في الكمبيوتر، بتعرف تستخدم كروم، تستخدم اوفيس، تعرف تستخدم ادوب الى اخر البرامج دي والكلمات دي. فكل حاجه مهما كانت بتحولها لاكسبيرينس، فبتقدر هتفاجئ في الاخر ان سيرتك الذاتيه بقت سيره ذاتيه محترمه. يعني انا فاكر ان ان في حد من الناس بعت لي سيرته الذاتيه. كانت سيرته الذاتيه دي ورقه واحده، عباره عن ورقه واحده. كان هو لسه متخرج جديد، يعني لم يفعل شيئا لسه حتى الان. بعد ما اشتغلنا على السيره الذاتيه بتاعته مع بعض، واعدل له وابعت له ويبعت لي الى اخره، وصل السيره الذاتيه ان هي بقت 5 صفحات محترمه جدا جدا. طبعا مش بالكم، ولكن بقت فعلا سيره ذاتيه محترمه بتعبر فعلا عنه. فانت زيه، ممكن تكون احسن منه كمان. فكل اللي عليك ان انت تركز كويس قوي في سيرتك الذاتيه، تركز كويس قوي في اي حاجه انت اخذتها، اي معلومه عندك في حياتك من اي طريق اي مكان، ممكن تكتبها في صوره اكسبيرينس. تمام. في عندك كمان برضه البيرسونال اكسبيرينس زي ما قلنا، السيلف مانجمنت، تايم مانجمنت، ورك تايم، تيم ورك، ليدرشيب، بروجكت مانجمنت، بروبلم سولف، كوميونيكيشن، اي لايف سوشيال اكسبيرينس، اي حاجه بمعنى الكلمه ممكن تتحط كاكسبيرينس. في شويه نصايح مهمه جدا. في نصين دلوقتي. النص الاول اللي اتكلمنا عليه ان انت تكتب اي شيء حصل لك في حياتك كنوع من الاكسبيرينس. تمام. وانت بتكتب تعمل بقى ايه؟ فوكس لايه اللي انت تقدر تعمله في المستقبل. ايه اللي انت تقدر تعمله في المستقبل من خلال ادراكك
الاشياء دي او للمعلومات دي، او من خلال المامك بالخبرات دي، إيه اللي هتقدر تعمله في المستقبل. الراجل اللي انت مقدم له سيرتك الذاتيه، طبعا الكلام ده للفريش جرادويت، متخرجين جديد او لسه في الكليه زي ما قلنا. انت مثلا مقدم في شركه معينه، الشركه طبعا عارفه اصلا ان انت لسه متخرج جديد، تمام، فهم عارفين ان انت ما عندكش اكسبيرينس، او من وجهه طبعا غيرنا الكلام ده دلوقتي بعد ما قلنا الكلام اللي احنا قلناه في الشريحه اللي فاتت. فمهم جدا انت تقول له مثلا، وليكن انت طالب في كليه هندسه، انا عندي المام او اويرنس بكذا وكذا وكذا، انت مقدم في وظيفه مثلا في مجال الانشاءات، مهندس مدني وليكن، تمام، فعشان كده في المستقبل هقدر اعمل كذا وكذا وكذا اللي هم طالبينه فين؟ في الشغل. فبتعمل كونكت بين اللي انت درسته في فتره الكليه، او الاكسبيرينس اللي انت خدتها في فتره الكليه سواء كانت جوه الكليه او براها، وبين اللي هم عايزينه، فتقدر تركز على اللي انت تقدر تعمله في المستقبل كويس، حتى لو انت ما عملتوش قبل كده، عن طريق ربط الاكسبيرينس اللي عندك بالمستقبل. بي اونست، مهم ان انت تبقى صادق وامين تماما، وتركز على الاشيفمنتس بتاعتك خلال كتابتك للسيره الذاتيه، تمام. برضه للناس اللي هم لسه جداد، مهم تكتب اللي هي بيرسونال ستيتمنت اللي اتكلمنا عليها قبل كده، بتبقى جمله او جملتين بكتير قوي، ويكونوا واضحين ومركزين، وكاتب فيهم هدفك من الالتحاق بالوظيفه او الشغل ده. في بقى حاجات مهمه برضه المفروض ما تكونش موجوده في سيرتك الذاتيه، ما تحطش صوره الا لو هم طالبين صوره، ما تحطش ديت اوف بيرث الا لو هم طالبين، عايزين يعرفوا تاريخ الميلاد بتاعك، او لهم عمر معين في الوظيفه. يعني مثلا في منحه يقول لك ان الدكتوراه ما تزيدش، مثلا في الصين الدكتوراه ما تزيدش عن 35، او ما تزيدش عن مثلا 40 سنه، فبتكتب تاريخ ميلادك في سيرتك الذاتيه، لان انت مطلوب ان هم يعرفوه، تمام. ما تسيبهمش يسالوك عليه او يبصوا في الشهادات بتاعتك عشان يتلقوها، تمام. ما تكتبش هي مشاكل صحيه عندك، ما تكتبهاش، تمام. ما تكتبش برضه اللي هي الاختصارات، اختصارات كتير، ما تكتبش اختصارات خالص في سيرتك الذاتيه. ما تكتبش انت سبت شغلك اللي فات ليه، ولا الاسباب اللي دعتك انك تسيب الشغل، ولا الكلام ده كله. يعني دايما حط احسن ما عندك في سيرتك الذاتيه. مهم جدا برضه انت تستخدم ايميل احترافي، بروفيشنال ايميل. يعني بعض الناس تلاقيها كاتبه ايميلات غريبه، زي مثلا انا قبل كده شفت ايميل عجيب قوي، ستيب باي ستيب تو ديث مثلا، ده الاسم ايميل والله. بروكن هير، الراجل اللي قلبه محطم واللاف بهدله خالص يعني، الحاجات دي كلها. فاي حاجه لازم تكتب ايميلك يعبر عنك. يعني مثلا انا مثلا ايميلي ام_ام كامل 2005، ده اختصار لاسمي، تمام. 2005 السنه اللي انا عملت فيها الايميل، فاهمني. فاكتب مثلا محمد مصطفى 2001 وليكن، اي حاجه، بس حاجه يبقى فيها اسمك، ما تكونش فيها معاني، ما تكونش فيها كلام من ده، بحيث انت تظهر كشخص محترف مش كشخص هاوي. كن محدد، كن مختصر، اتكلم بطريقه بوزيتيف، تمام، عن نفسك، تمام. خليك واثق من نفسك في كل حاجه بتكتبها. كونكت، ده زي ما قلنا قبل كده، اربط اللي انت فيه دلوقتي او مهاراتك دلوقتي بالوظيفه اللي انت مقدم فيها. وزي ما قلنا برضو مهم جدا انك تعمل ريفيجن ويز اكسبرت. هنخش دلوقتي على الخطوه الثانيه. طبعا السيره الذاتيه مهمه، فاخدنا فيها شوط، ان شاء الله ما اتمناش ان الشوط ده يبقى يعني في المراحل اللي جايه من الكلام بتاعنا. هنتكلم بقى دلوقتي عن النقطه الثانيه، وهي ان انت هنبدا بقى الطريق بتاعنا في ان انت تعمل البروفايل بتاعك في داتا. أفضل إن إحنا ندخل على الموقع بتاع الداد، نعملها قدام الناس. إزاي هنعمل البروفايل بتاعنا على الداد؟ تمام، هنا دخلنا على الموقع بتاع الداد زي ما حضراتكم شايفين دلوقتي ومتابعيني. هنخش على sign up today.
تمام. هنلاقي هنا البروفايل، اليوزر نيم، حضرتك بتشوف اليوزر نيم بتاعك يعني ايه، الايميل، الباسورد، طبعا الكلام ده كله مفيش فيه كلام. ماشي. عندك التايتل بتاعك، لو انت حصلت على، لو انت بتشغل دكتوراه او بروف او مهندس او لسه مثلا في مرحله ماجستير او خلصت ماجستير، تكتب انك مستر مثلا او مسز او اختلاف يعني. الجندر، الفول نيم ده مهم جدا، بتكتب الفول نيم بتاعك، ده اللي بتطلع بالشهاده، ده اهم حاجه يعتبر في الحوار ده كله. فبتكتب الفول نيم بتاعك مظبوط جدا، تمام، طبقا لجواز سفرك او طبقا للي هيطلع بيه جواز سفرك، ده مهم، وطبقا للي هتطلع بيه شهاداتك من الكليه. احنا عندنا في الكليه بتاعتنا الله يصلح حالهم يا رب، كانوا بيعملوا حاجه غريبه جدا، كان يقول لك هات لي اسمك في جواز السفر، او هات لي صوره من جواز السفر لو معاك، او ساعات كان يقول لك روح طلع جواز سفر، علشان يظبط الشهادات اللي هناخدها باللغه الانجليزيه ب... على جواز سفرنا، بحيث كل حاجه تبقى ماشيه مع بعضها. فمهم جدا تخلي كل حاجه ماشيه مع بعضها. اسمك في الموقع بتاع الداد هو اسمك اللي هيطلع في الشهاده، خلي بالك، فمهم هو اسمك في جواز السفر، هو اسمك في شهادات الكليه اللي هتطلع باللغه الانجليزيه، كل ده لازم يبقى اسم واحد، فده مهم. طبعا الناشونال اي دي ده ما كانش موجود ايامينا، فهم حطوه دلوقتي اللي هو الرقم القومي. الناس اللي هي مش في، احنا ايامينا كان بيحضر معانا ناس من جنسيات تانية، يعني قبل كده حضر معانا ناس من اليمن، ناس من بريطانيا، انجلترا، ناس من بلاد مختلفه غير مصر، طبعا مش كتير، الغالبيه بتبقى مصريين. فانا مش عارف هل ده يمكن يحل محله جواز السفر لو انت مثلا مش مصري ولا لا، ممكن تجرب وتشوف. العنوان بتاعك طبعا تكتب عنوان شغلك او عنوان الجامعه اللي انت بتدرس فيها الى اخره، المدينه، تاريخ ميلادك، الديجري اللي معاك، اكتر حاجه دي، الموبايل نمبر، وبتعمل هنا السيره الذاتيه الجميله اللي احنا عملناها الوقت كتبناها، بتعمل لها ابلود هنا هون. لو بعد كده كرييت نيو فايل، خلاص انت كده بقيت باشا، عملت الفايل بتاعك. نرجع تاني بقى اللي كنا فيه. طبعا هنا اتكلمنا على الايه، على على المرحله الثانيه، ان انت بتعمل الفايل بتاعك، تحمل سيرتك الذاتيه، تمام. برضو قبل ما نسيبها، لا مش دي. تخش هنا لما تيجي تدخل على الموقع، تضغط ساين ان اللي هي موجوده فوق دي، طبعا ده اخوكم، فبتقوم ايه كاتب اليوزر نيم والباسورد، وبعد كده بتقوم لوج ان على طول، تمام. المرحله الثالثه بقى طبعا من التقديم للداد، ان انت بتقدم في مديول معين. برضه هندخل على موقع الداد، انا طبعا هعمل لوجن قدام حضراتكم. انا دلوقتي دخلت على الايه، على البروفايل بتاعي او على موقع الداد. طيب، آه بالنسبه للداد، انت هتلاقي المديولات اللي موجوده مقسمه على، يعني لها ثلاث انواع من التقسيمات. اول حاجه الابكمنج مديولز، اللي هي المديولات اللي هي تم تفعيلها، لان طبعا المديولات الموجوده في الداد في مديولات مفعله وفي مديولات غير مفعله. مش معنى ان انت، يعني ناس بتبعت لي سؤال يقول لي يا دكتور محمد دلوقتي انا دخلت على موقع الداد ومفيش مديولات اقدم فيها، كل ما اخش على المديول تلاقيه مقفول للتقديم. ايوه، ما هو مش بيفتحوا للتقديم الا لما يحطوا في الخطه، تمام، الا لما ياكتفوا. فلما ياكتفوا انت ساعتها ممكن تقدم، غير كده مفيش مديول في الداتا تنفع تقدم فيه من خلال الويب سايت بتاعهم. نخش مثلا على دي ابكامينج مديول، عندنا هنا مثلا في 27 سبتمبر بروبوزال رايتنج فور بوست دوك، ده في يوم 27 سبتمبر، ده مفتوح للتقديم، او ده خلاص ده دخل، وده اللي هيتم اعطائه طبعا، تمام. عندنا بعد كده التقسيمه الثانيه اللي هي المديول باي كاتيجوري، تمام. تشوف بقى انت عايز ايه بالظبط في موضوع المديولات، هل انت مثلا مهتم بالريسيرش اند رايتنج سكيلز، سوفت سكيلز، او اكاديميكس، ولا سبيشال تريننج، كويس، الى اخر هذه الامور. بعد كده الموديولز باي تارجت جروب، تمام، ده مقسم الموديولات طبقا للمرحله الدراسيه اللي انت فيها دلوقتي، في حاجات للبي اتش دي، في حاجات للالومني، في حاجات للبوست دوك، في حاجات للتيشنج ستافس الى اخره. طيب هنتكلم بقى دلوقتي هاو تو ابلاي.
هناخد مديول من المديولات، لكن انت حضرتك لما تيجي تعمل ابلاي بتدخل على المديول. تمام. وليكن على سبيل المثال هنا نوريها لكم. انا دخلت على المديول ده. طبعا المديول ده المفروض ان هو اتقفل للتقديم. هنا بيقول لي شوف بقى، بيقول لي ايه مثلا هنا في الريسيرش اند رايتنج سكيل، بيقول لي خلي بالك انت حضرت المديول ده قبل كده، فمش مسموح انك تحضره تاني، فما تقدرش ان انت تحضر المديول ده اللي هو بروبوزال رايتنج. انا فعلا حضرته قبل كده. تعال نشوف فاندنج ريسيرشرز. تمام. هنا طبعا لما بتدخل على المديول في نقطتين مهمين، في الفيو وفي الريجستر. كويس. ده عنوان المديول، ده الترينر اللي هو هيدي لك المديول اللي هو مستر علاء شاهين. تمام. اللانجوج بتبقى في الغالب كل الكورسات بتبقى انجليزي، بس في محاضرين ما بيدوش بالانجليزي. يعني هو ممكن محاضر يبدا الاول انجليزي وبعد كده يقوم داخل عربي، او في محاضر بياخدها من اولها لاخرها انجليزي، وده الغالب يعني. في محاضر بيعمل ميكس بين الاثنين. تمام. ده التارجت اللي المفروض الناس اللي ممكن تقدم. تمام. ده طبعا الديوريشن بتبقى في اغلب الكورسات بتبقى 1 داي من الساعه 9 للساعه 4، باستثناء بعض الكورسات القليله جدا بتبقى 2 دايز. تمام. بعد كده بخش بقى على الكونتنت بتاع الكورس. بعد كده الليرنينج اوت كام المفروض انت هتطلع بيه من الكورس ده. ماشي. وبعض البيانات عن الكورس. طيب هنا الفيو اهي. طيب الفيو دي نسيبنا منها بقى، انا عندي عايز ريجستر. الريجستر ده هو اللي انت هتقدر تقدم فيه. طبعا هنا في البدايه بتكتب معلومات كلها معلومات عاديه خالص. انا مثلا شغال في الاجريكلتشر ريسيرش سنتر، الديسيبلين بتاعي في الاجريكلتشر، وليكن ماستر او بي اتش دي. عندي البي اتش دي طبعا. بوزيشن ات يونيفرستي او انستيتيوت، تكتب البوزيشن بتاعك. هل انت اخدت الداتا سكولارشيب قبل كده ولا لا؟ انا ما خدتهاش. الداتا سكولارشيب دي اللي لو انت خدت منحه من الداد، فلوس من الداد علشان تدرس في المانيا مثلا، تدرس ماجستير، تدرس دكتوراه الى اخره. طيب اتندد للدي كي ام مديول قبل كده؟ طبعا انا بالنسبه لي بكتب يس. لو خدت اي مديول في الداد بتكتب يس. تمام. ودول بقى نقطتين مهمين جدا، اللي هو how will the module benefit you in your future career or your organization. هم غيروها، دي اللي هي اللي بيسموها الموتيفيشن ليتر. what are the weakness you think this module will help you to improve. تمام. ايه المشاكل اللي عندك اللي المديول ده هيساعدك في تطويرها او علاجها. what do you expect out of this module. تمام. vision of research. يبقى هم عندنا كان زمان قبل ما يعملوا تعديل في الموقع كانوا بيتكلموا على النقطة الأولانية دي رقم واحد. أنا بسميها الموتيفيشن ليتر وهنشرحها دلوقتي بالتفصيل. والنقطة الثانية اللي هي الفيجن ريسيرش. تمام. أنا هتكلم عليهم دي الأول، بعد كده هرجع للنقطتين التانيين اللي هم في النقطة رقم 2 والنقطة رقم 3. دول مهمين جدا. طبعا في نقطتين مهمين اللي هم السؤالين الصعبين اللي هم رقم 1 ورقم 4 في الابلكيشن. اول حاجه عندنا الموتيفيشن ليتر، او اهدافك، او اللي هيضيفه الكورس دون لحضورك لو حضرته، اللي هيضيفه لوظيفتك واللي هيضيفه لمؤسستك. فدلوقتي ده معناه انت عايز تحضر الكورس ليه؟ Why do you want to apply for that Cairo Academy؟ وكان زمان كان مشترط 200 ووردز. النقطة الثانية الفيجن ريسيرش، اللي هي آخر نقطة خالص في الابلكيشن زي ما احنا شفناها دلوقتي. تمام. بتقول في الفيجن ريسيرش ده احنا هنشرح بتعمل توصيلة بين اللي انت هتتعلمه في الكورس وبين اللي هيفيدك في شغلك وفي المكان اللي انت شغال فيه. طيب في هنا حاجة مهمة جدا أو فكرة جميلة أنا بعملها مهمة جدا تبقى عند حضراتكم، إن الكورسات بتاعت الداد بتتعاد سنويا، وممكن الكورس الواحد يتعاد أكتر من مرة في السنة. فأنت وأنت بتكتب أنت اعمل بقى فايل زي حالاتي كده. اعمل فايل
اسمه داد، سميه داد تريننج فايل او اي اسم. بعد كده اكتب الاربع اجابات اللي انت عملتهم خلال التقديم في اي كورس ايا ما كان، اكتب اسم كورس فوق. بعد كده اكتب الاربع اجابات اللي انت عملتهم خلال ال- التقديم، بحيث ان انت لما لو انت ما قبلتش في الكورس ده، واتمنى طبعا انك تقبل، لو انت ما قبلتش في الكورس ده، الكورس هينزل تاني وهينزل تالت وهينزل رابع. ساعتها تقوم جايب الاجابات دي جاهزه على طول، ما تتعبش دماغك تاني، تقوم عامل فيها تعديلات بسيطه طبقا للخبره اللي انت وصلت لها دلوقتي، بتعدل فيها. تمام. وبعد ما تعدل فيها بتقوم عامل لها على طول ايه، سبميت على الموقع. فده ما بيخليكش بقى كل مره تعيد وتزيد، لان طبعا انت مش هتقبل في كل الكورسات. انا مثلا لما هشرح لكم بعد كده قدمت في 37 قبلت في 15. كويس. فمش بتقبل. طب انا عايز اقدم بقى في الباقيين دول، كل شويه ينزل حاجه ما بقدمش فيها، هقعد اكتب من تاني؟ لا، بقوم جايبها عندي الفايل بتاعي زي الباشا كده، اقوم اخر حاطط كله تمام. الموتيفيشن ليتر، انت عايز تقدم ليه في الدات؟ اول حاجه مهم ان انت، خليكم معايا لو سمحتوا 30 ثانيه بس. عدنا اليكم من جديد. هاو تو رايت موتيفيشن ليتر، انت عايز تقدم ليه في الكورس بتاعك؟ رقم واحد، لو هنتكلم بقى بالتفصيل كده، اول جمله هتكتبها على الامبورتنس اوف توبيك. ايه اهميه الموضوع ده؟ لو على سبيل المثال لو انت قدمت في السيلف مانجمنت، فهتكتب مثلا جمله افتتاحيه كده: السيلف مانجمنت ده مهم لحياه اي واحد، خصوصا اللي شغالين في المجال بتاعك. لو انت مثلا شغال في البحث العلمي، شغال في مصنع، شغال في شركه، شغالين في المجال الفلاني. تمام. تاني حاجه، بعدها على طول بتستخدم الاوت كام بتاعت المديول عشان تعبر عن اللي انت عايزه. يعني هو في المديول قايل لك ان انت هتتعلم مهاره كذا، هتتعلم مثلا تايم مانجمنت خلال السيلف مانجمنت، هتتعلم البروجكت مانجمنت، هتتعلم كذا. فانت هتكتب ان انت عايز تتعلم كذا، بس طبعا ما تنقلش نقل المسطره من الاوت كامز اللي موجوده في البروفايل بتاع الكورس على على موقع الداتا. تمام. مهم جدا ان انت برضه تعبر عن الشعار بتاعهم، تقول، تخلي كلامك يتماشى مع، تذكر الشعار بتاعهم باي طريقه جوه الايه، جوه الموتيفيشن ليتر. وليكن تكتب مثلا ان انت ايه، عايز تعمل اكسشينج للمعلومات، اللي انت عندك علم بالمعلومات، عندك مثلا عندك خلفيه عن الكورس، عندك خلفيه عن السيلف مانجمنت ببعض النقاط البسيطه، عايز تعمل اكسشينج بينك وبين زمايلك، او بينك وبين المحاضر في النقطه دي. تمام. مهم برضه انك تكتب ان انت من خلال وجودك في المكان دون هتقدر تعمل نتوركينج كويس، تقدر تعمل تعارف بينك وبين ناس شغالين في في تخصصات مشابهه ليك او في نفس الليفل بتاعك، مما يفتح المجال للتعاون في المستقبل، وان انتوا تعملوا برضه اكستشينج في المستقبل. تمام. مهم برضه ان انت تذكر ان انت وجودك في المكان هنا، طبعا الحاجات اللي انا بذكرها دي يعني هي اهم حاجه من وجهه نظري فيها هم اول اربع نقاط.
تمام. بعد كده ممكن تذكرهم او ما تذكرهمش او تختار منهم زي ما تحب، يعني انا بديك برضه الرؤيه الكامله اللي عندي، او تكتبهم كلهم لو قدرت. تمام. ممكن برضه تتكلم عن ان انت وجودك في هيئه تبع الداد هيتيح لك التعرف اكتر على احدث وسائل التعليم في المكان دون. هيتيح لك ان انت تاخد بعض الثقافه الالمانيه من خلال وجودك في مكان ينتمي لالمانيا بصوره او باخرى. تمام. ممكن برضه تقول ان انت من وسط من الاسباب اللي تخليك تقدم الكورس ده ان انت ناوي تقدم في داد سكولارشيب او اي دوره او اي منحه مقدمه من المانيا. انت عشان كده محتاج ان انت ايه تقوي سيرتك الذاتيه عن طريق انك تحضر حاجه تمت لالمانيا بصله. ممكن تكتب باختصار شديد جدا، بس طبعا ده باختصار شديد جدا، ان انت في يور فيوتشر بلان للاستفاده من الكورس. يعني مثلا بعد ما تكتب الكلام ده كله تقول لاجل ذلك هو هيبقى مفيد ليا في مجال كذا وكذا وكذا. ده بالنسبه للموتيفيشن ليتر. في تيبس صغيره للموتيفيشن ليتر طبعا. آه، مهم ان انت تبدا بدري وما تكتبوش كله في يوم واحد. يعني مثلا ما تجيش زي حالاتي كده تقوم قاعد ناقش الموتيفيشن ليتر، ناقش الريسيرش انترست في نفس اليوم وتقوم باعت، او تستنى لغايه لما الديدلاين بتاع، طبعا كل كورس ليه ديدلاين، كلوزنج ديت بتاعهم مثلا بكره، تقوم قاعد عامله النهارده. لا، انت جالك اشعار كده على الايميل من 10 ايام او من 15 يوم او ممكن من شهر على الايه، او ان الكورس ده مفتوح للتسجيل. ما تجيش تكتبه في نفس الليله وتزنق نفسك. مهم ان انت بالنسبه بالذات للموتيفيشن ليتر او الابلكيشن بتاعهم ان انت تبداه بدري، لان كل يوم هيجي في دماغك حاجه هتحطها. انا بقول لك اهو، كتبت النهارده حاجه، ماشي خلاص، كتبنا النهارده المعلومات الرئيسيه والكلام ده، بتقوم بتنام بتروح بتيجي يجي لك معلومات تانية، بيجي لك طريقه تانية للكتابه، زي ما تكون بتكتب بحث علمي بالظبط. ما تكتبوش في يوم واحد. تمام. خش على موقع الداد اقرا عنه زي ما قلنا، بحيث ان انت لما تكتب تبقى متمص كده للمعلومات بتاعتهم، وتقدر تعبر عن اللي هم عايزينه، تكتب اللي يناسب دماغهم. المهم انت تبحث عن التوبيك بتاع الكورس اونلاين وتعرف عنه بعض المعلومات عشان هتقدر تدخلها في الكتابه. زي ما قلنا مش هننقل الاوت كام بتاعت الكورس نقل مسطره، لا، محتاجين نعمل سيرش اونلاين. تمام. وبعد كده نعرف الاوت كام بتاعت الكورس، بعد كده نعمل ميكس بين الاثنين بطريقتنا احنا واسلوبنا احنا، عشان نبين لهم ان احنا عندنا علم بالموضوع وعايزين نتعلم عنه اكتر. ما تكتبش سيرتك الذاتيه الثانيه، ما فيش مكان هنا لسيرتك الذاتيه. ما تكتبش ان انت فلان الفلاني في الموتيفيشن ليتر شغال في المكان الفلاني، شغال في كذا كذا كذا، لا، ما تكتبش الكلام ده. تمام. الا طبعا يعني ما تكتبش المقصود بيه، ما تكتبش ايه اسمك، ما تكتبش الحاجات دي يعني. لكن مثلا ممكن تكتب مكانك، مكان البوزيشن بتاعك في مؤسستك كذا، عشان كده هيكون مفيد الكورس في كذا. تمام. لو عندك اي معلومات او اي خبرات عن الكورس ده، مهم ان انت تبينها في خلال كتابتك للكلام ده. تمام. مهم طبعا زي ما قلنا ان الانجليزي بتاعك اللي انت كاتب بيه، عشان كده بقول لك ما تكتبوش في يوم واحد. ما تكتبوش في يوم واحد. الانجليزي بتاعك يكون كويس جدا، محترم، ما فيش اخطاء في الجرامر، ما فيش اخطاء في الكلمات، في السبيلنج، في الكلام ده كله، بحيث ان انت تبين لهم فعلا ان انت بروفيشنال في الانجليزي، مش واحد جاي مش هيبقى فاهم المحتوى بتاع الانجليزي. ده مهم جدا. عشان كده ما تكتبوش في يوم واحد، راجعوا مره واثنين وثلاثه. طيب الفيجن اوف ريسيرش ده طبعا اخر سيكشن موجود في الايه في الابلكيشن زي ما شرحنا على الموقع. هتكتبه ازاي؟ في البدايه بتكتب ان انت شغال كذا في مؤسسه كذا، وشغلك بيتضمن كذا وكذا وكذا، مهامك الايه الوظيفيه. يعني مثلا I am researcher in agriculture research center. My work envelop او envelopes كذا، ان انا بعمل مثلا ابحاث في مجال الفيجيتابل كروبس، انتاج التقاوي، كذا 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 كذا، الحاجات اللي هي الرئيسيه والتي لها علاقه بموضوع الكورس. تمام. بعد كده هتعمل كونكت بين الاسباب اللي دعتك للتقديم في الكورس، ودي اللي كتبتها في الموتيفيشن ليتر او الاول سيكشن. تمام. و يور جوب، التاسكس بتاعت الشغل بتاعك. على سبيل المثال انا كان كورس في الكتابه العلميه. طيب فانا كتبت، طبعا لما جيت اكتب الوظائف اللي انا او المهام الوظيفيه بتاعتي،
ركزت اكتر حاجه ان انا من مهامي الوظيفيه ان انا اعمل ابحاث علميه واكتبها وانشرها. دي التاسك الرئيسي بتاعي. فده اللي انا ركزت عليه. ليه بقى؟ علشان اكتب بعد كده ان انا، لا طبعا انا كنت كاتب قبل كده ايه، ان انا هحضر الكورس دون علشان اتعلم ازاي اكتب كتابه علميه مظبوط، عشان احسن من مستوى كتابتي العلميه. فبدات اكتب واقول ان انا من خلال حضوري للكورس ده كويس، ده هيساعدني في شغلي في ان انا اكتب ابحاث علميه، ازود مستوى كتابتي، اقدر انافس، اقدر انشر في مجلات بكتب، تمام، كذا وكذا وكذا وكذا. وده طبعا هيؤدي لتعليتي في وظيفتي، هيؤدي لسهوله حصولي على الترقيه، لان هقدر انشر ابحاث كذا وكذا وكذا، بلا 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 بلا، بنفس الطريقه دي. فبتعمل كونكت بين واي الموتيفيشن ليتر اند تاسكس، اللي هي المهام الوظيفيه بتاعتك، او المدى الافاده اللي هتكون في المؤسسه بتاعتك. which sector، تمام. ازاي هتقدر تفيد الناس، ازاي هتقدر تفيد المجتمع، ازاي هتقدر تفيد المكان اللي انت شغال فيه بالمعلومات اللي انت هتحصل عليها من الكورس ده. مهم جدا برضه ان انت تشوف لو في اي فرصه مستقبليه لتعاون دولي او محلي هيتعود عليك من خلال الكورس ده انك تكتبها. يعني على سبيل المثال كان في كورس في الانترناشونال كوبريشن او كولابوريشن، فانا كتبت من ضمن الكلام اللي انا كتبته ان انا شغال في مركز البحوث الزراعيه، ما عنديش اي خلفيه عن قواعد الانترناشونال كولابوريشن. فلما اخد الكورس ده هقدر ابدا اعمل تعاون، او اقدر استبلشمنت للتعاون بين مركز البحوث الزراعيه وبين الجامعه اللي انا كنت بدرس فيها دكتوراه، اللي هي جيجان يونيفرستي على سبيل المثال. طبعا اعرف ناس هناك الى اخره، تمام. فبالطريقه دي بتقدر تعظم من قدامهم من مدى استفادتك من الكورس، في حاله ان انت قدمت في الكورس وحصلت على الفرصه ان انت تدخله. طيب قبل ما نتكلم عن النقطه دي، هنروح للويب سايت بتاع الجامعه بتاع الداد، ونبدا من هنا تاني. How the module benefit you in your future career or your organization. تمام. ده زي ما قلنا هتجيب اللي احنا طبعا هم انا حاطين ليميت 200 وورد لكل واحده، تمام. طيب what do you expect out of this module، تمام. انت بتتوقع تتعلم ايه من الموديول ده؟ دون هتكتب فيه الاوت كامز بتاع الكورس زائد المعلومات اللي انت جبتها من بره. دون نقول يعني الموتيفيشن ليتر. معلش هم اصلا غيروا التقسيمه، كان الاول بس الموتيفيشن ليتر والفيجن اوف ريسيرش، فهم حطوا 4 سيكشن جداد، يعني حطوا 2 سيكشن جداد وقسموا الموتيفيشن ليتر لكذا سيكشن. فده طبعا دون بالنسبه ل what do you expect of this module، ممكن تكتب فيه اللي احنا اتكلمنا عليه في الموتيفيشن ليتر. الفيجن اوف ريسيرش ده برضه هتكتب فيه اللي احنا اتكلمنا عليه في الفيجن اوف ريسيرش. what are the weakness you think this module will help you to improve، تمام. تكتب نقطه الضعف اللي عندك. يعني على سبيل المثال انا كتبت مثلا في السيلف مانجمنت ان انا ما عنديش تنظيم عالي للوقت، فمحتاج اعرف ازاي انظم وقتي. لو انا نظمت وقتي صح هقدر استفيد منه في كذا وكذا وكذا. فاكتب ان انا ما عنديش قدره ان انا انظم وقتي، عندي ما فيش تنظيم للحياه بشكل كافي. ف- تمام. او ان انا مثلا لو انا مثلا في الساينتفك رايتنج ما بقدرش اكتب ابحاث علميه كويسه، بتترفض بسبب ان هم بيقولوا لي ان انت مش نيتيف سبيكر وعندك اخطاء في السبيلنج والجرامر الى اخره. تكتب نقطه الضعف الرئيسيه اللي موجوده عندك، اللي لو دخلت في الكورس هتقدر ان انت تعالجها، تمام. بتكتب برضه في النقطه الاولانيه ازاي الموديول ده هيقدر بينيفيت يو في your future career and your organization، ازاي هتقدر تستفيد منه. وده اللي قلنا عليه ان انت هتعمل كونكت بين الواي، تمام، والجوب تاسكس، او وجودك في مؤسسه من المؤسسات. هتتكلم ازاي الكورس ده هيقدر يفيد المكان اللي انت فيه، تمام. انا وجهه نظري ان الفيجن اوف ريسيرش هو ده يعتبر اصعب نقطه اتكلمنا عليها، تمام. وال what do you expect out of this module،
تمام. ده قلنا برضه هتعملها ازاي. الويكنس بوينت ده مفيش فيه مشكله، ماشي، بس المهم ان انت تعبر عنه تعبير صحيح وسليم، ماشي. وبرضه دون يور فيوتشر كارير دلوقتي او بعدين، يعني ممكن الكورس يبقى هيفيدك في شيء بعدين، تمام. هيفيدك ان انت تكون مؤهل للحصول على وظيفه معينه او على منحه معينه او الى هذه الامور. فتتكلم عن فائده الكورس ده ليك ولور اورجانيزيشن. وفي هنا برضه نقطه مهمه احب اذكرها دايما، ان انت بتقول لهم ازاي انت هتقدر تفيد الناس بالكورس ده بعد كده. من المهم برضه ان انت تكتب ان انت هتعمل شيرنج نوليدج. النوليدج اللي انت خدتها في الكورس ده هتعملها مع زمايلك في شغلك، هتعملها مع طلبتك في الجامعه اللي انت بتديهم، هتعملها مع الناس اللي موجودين حواليك سواء كانوا في الشغل او بره الشغل، طبعا بما يتماشى مع اهتماماتهم. ده مهم جدا. بعد ما بتكتب الكلام ده كله بتكتب سيف ريجستريشن. بعد ما بتكتب سيف ريجستريشن بيبقى ليك انت مسموح ليك بفتره تعدل فيها قبل ما يتقفل يعني لو انت مثلا جه في دماغك اي حاجه تانية لغايه قبل الكلوزنج جديد بتاع الكورس بترجع تاني وبتقوم معدل فيها. يعني لو شفنا هنا، انا ضغطت على كلمه فيو تاني، التسجيل طبعا هنا اوبن اهو مفتوح. الريجستريشن بيريود من 1 اغسطس، من 1 اغسطس ل 6 سبتمبر، يعني قدامنا حوالي شهر. ممكن انت خلاص كتبت دلوقتي، تمام، ممكن تعمل سيف ريجستريشن. جه في دماغك اي حاجه تانية بعد كده بترجع تاني تعمل تعديل، تمام. فده مهم جدا طبعا. طيب دلوقتي هننقل للنقطه اللي بعد كده. ايه هي الاسرار اللي تخليك تقبل مع الداد؟ هما 3 حاجات رئيسيه من وجهه نظري انا الشخصيه. اول حاجه بيرفكت سي في، اتكلمنا عليها واتكلمنا ازاي هتعملها. لو عندك اي مشكله فيها محتاجه مراجعه منك ابعتها لي، انا هبص عليها واديك الفيدباك بتاعي. بس اهم حاجه تكون الاول طبقت كل اللي احنا اتفقنا عليه علشان ما نتعبش بعض في المراجعه. تاني حاجه ان انت الابلكيشن فورم زي ما اتكلمنا عنه هتعمله بالايه بصوره تظهر ان انت فيها محترف، وتركز كويس جدا وتركز على اخطائك والكلام ده كله. اهم حاجه بقى من وجهه نظري ان انت التقديم المستمر. اي كورس ينزل طالما شايف انه مهم ليك ولو حتى من بعيد قدم فيه، تمام. ينزل مره اتنين تلاته قدم فيه، في الاخر هيقبلوك، تمام. مهم جدا انت تقدم وتقدم باستمرار وتقدم. انا دايما انا كنت بقدم في اغلب الكورسات اللي بتنزل، في 95% من الكورسات اللي بتنزل، لان هي كانت من وجهه نظري بشكل او باخر بتمت ليا والشغل اللي انا عايزه في الوقت الحاضر في الوقت ده او في المستقبل بصله. مهم جدا انت تقدم بشكل مستمر، ما تسيبش اي كورس لو تقدم فيه طالما مهم ليك ونافع ليك، في الاخر هتقبل باذن الله. لما بتقبل او الرد بتاعهم بيكون احد 3 ردود. اول حاجه بيجي لك ايميل ان انت يقول لك اكسبتد معانا، فخلاص انت الف مبروك هتروح تحضر ان شاء الله اليوم الجميل دون. او انك في الويتنج ليست، بيبقوا مثلا وليكن المفروض انهم مختارين 25 واحد لحضور الكورس ده في الغالب، بيبقوا حاطين مثلا بعدهم 3 او 4 في الويتنج ليست، بحيث ان هم لو حد من 25 دول اعتذر فانت بتقوم رايح مكانه. فطبعا إيه ده، لو انت دخلت في الويتنج ليست انت عندك فرصه لسه ان انت تحضر، ودي فعلا حصلت معانا قبل كده. او ريجكتد في الغالب بيردوا عليك رد محترم جدا، يعني معلش نتيجه ان الهاي نمبر اوف ابلكيشنز اللي جت لنا ما قدرناش نقبل كل الناس، فيعني ايه سامحنا وان شاء الله تتعوض في المره الجايه. طيب مبروك، انت قابلت دلوقتي ان شاء الله. لكن السؤال دلوقتي ازاي تقدر تتدرب كمتدرب محترف وليس متدرب عادي؟ طب ايه الفرق بين المتدرب المحترف والمتدرب العادي؟ المتدرب العادي ده واحد رايح يتعلم حاجه جديده والاهم عنده الشهاده. لكن المتدرب المحترف ده واحد رايح يستفيد من كل ثانيه وكل حرف وكل لمسه وكل همسه بتتقال في التدريب، رايح يستفيد من اليوم بتاعه كله. فدايما شغال في كل المجالات في كل الاتجاهات، وده اللي احنا هنتكلم عليه دلوقتي.
هنتكلم اول حاجه في المتدرب المحترف، ان هو بيروح علشان يتعلم شيء جديد. طبعا المتدرب المحترف بيضم المتدرب العادي زائد بقى شويه حاجات تانية اللي احنا بنتكلم عليها دلوقتي. اول حاجه زي ما قلنا ان هو learning something new، رايح يتعلم شيء جديد. طيب، عشان تتعلم شيء جديد اول حاجه محتاج تعملها ايه؟ رقم واحد في تقدير الشخصي ان انت تعرف المحاضر. طبعا هم كاتبين اسم المحاضر، ممكن تعمل عليه سيرش على الفيسبوك، تشوف البروفايل بتاعه على جوجل، تشوف الشغل بتاعه في ايه، تشوف انشطته ايه. ده مهم جدا، تعرف المحاضر. تمام. تاني حاجه، خلال حضورك للكورس او للتدريب اعطي كل ذره في اهتمامك للتدريب. طبعا انت بيطلب منك انك تقفل الموبايل بتاعك او تعمله سايلنت او الى اخره. نصيحه، اعزل نفسك في اليوم ده تماما الا لو عندك حاجه ايرجنت عن اي حاجه بره. يعني انت بتدخل في مكان محترم وجميل جدا حقيقي، بيبقى كانك مش ما انتش موجود في القاهره ساعتها. يعني بتسيب الدنيا البايظه بره وتخش جوه. تمام. اعزل نفسك عن الدنيا كلها، ركز بس في الشغل بتاعك، ركز في الناس اللي معاك، ركز في الماده العلميه اللي بتقال عليك، ادي كل اهتمامك وركز جدا، لان الحاجات دي كلها تطبيقيه، ولو طبقتها فعلا هتعمل تغيير اساسي في حياتك. خليك جاهز انك تعمل اي مهمه، لان الكورسات اللي بيدوها لك دي تفاعليه جدا. كل يعني هيشرح لك حاجه وبعد كده تبدا تطبق. فخليك جاهز، خليك جاهز، خليك عندك استعداد انك لما يتطلب مثلا مين يعمل كذا انك تكون اول واحد ترفع ايدك. جاهز، خليك جاهز لاي ميشن تعملها في الكورس. ما تبقاش مكسوف انك تسال. احنا زي ما احنا عارفين ان العلم بيضيع بين شيئين، بين الكبر وبين الخجل. ما تترددش في السؤال. تمام. كل الناس اللي قدامك دول اللي باينين ان هم قد يكونوا محترفين وكويسين وبروفيشنال وكل حاجه، في الاول كانوا بيتلجلجوا. مفيش اي مشكله خالص. تمام. المشكله الكبيره ان انت تبقى عندك معلومه تقدر تضيفها وما تقولهاش، او عندك حاجه عايز تعرفها وما تقولهاش. هتقال لك تاني فين؟ يعني انت قدامك دلوقتي حد بيكلمك وليكن في البروبوزال رايتنج. تمام. انت هتسيبه يروح من ايدك ليه؟ هتسيبه ليه؟ ما تقول له السؤال اللي انت عايزه. اسال، اسال، واعمل كل اللي تقدر عليه عشان تاخد اي معلومه انت عايزها من هناك. تمام. تفاعل مع زمايلك، ما تسيبهمش، خليك معاهم. بتتقسم لجروب، يعني مثلا بعد ما بيشرح جزء بيقسمكم لجروبات عمل. الجروبات دي قد تكون 4 أو 5 أشخاص. تفاعل معاهم، الواجب اللي بيتعمل بيكون واجب جماعي. تفاعل معاهم، اطرح وجهة نظرك. ما تشوفش مثلا ان انت معاك الدكتور فلان اللي هو اللي كذا وكذا وكذا ان انت تسكت، لا. ماشي، دايما انت عندك جديد تديه، تاكد من النقطه دي. ده طالما ليك عقل فانت عندك دايما جديد تديه، عندك رؤيه مختلفه للوضع، عندك رؤيه مختلفه للاحداث. فلازم تدي، وتدي بقوه، وتدي بكل ذره في تركيزك. فاول حاجه انك تبقى بيريدي. تاني حاجه الماتيريال اوف كورس، المهم ان انت تاخدها في خلال الكورس. تكتب نوتس بسرعه بقدر الامكان، النوتس المهمه اللي انت شايفها. وبعد الكورس بتطلب البي بي تي، فهو بيقول لك طب انا ببعت لكم، بيبقى في الغالب بيوافقوا ان هم يبعتوا البي دي اف فايل للبي بي تي اللي اتعرض للترينرز اللي كانوا موجودين. بعد كده برضه في الليرنينج سامثينج نيو، الفرق قلنا بين المتدرب العادي اللي هو بيروح يتعلم شيء، بيبقى المتدرب العادي مركز على الكورس نفسه، محتويات الكورس نفسها، لكن المتدرب المحترف بيركز على حاجات تانية بالإضافة لمحتويات الكورس. زي مثلا طريقة العرض بتاعة المحاضرة بتبقى عاملة إزاي؟ أنت طبعا راجل شغال في البحث العلمي أو شغال في مكان تحتاج تعمل برزنتيشنز، فأنت مهم تشوف الراجل ده بيعرض الشغل بتاعه إزاي. استفيد من التنسيق بتاع البي بي تي، استفيد من طريقة العرض، استفيد من طريقة التايمينج، استفيد من الصور اللي هو مستخدمها. حط دايما، خلي معاك في خلال فترة حضورك للكورس، خلي مكان للأفكار. انا كنت دايما اخلي مكان الايه للكتابه للافكار، صفحه كده للافكار. في خلال وجودي في المكان دون بتولد عندي تفكير ابداعي كتير جدا وافكار جديده، بتساعدني جدا وساعدتني جدا في حياتي. فبقوم كاتبها على طول، اكتب اكتب اكتب. شوف مثلا هو مستخدم كذا، اما عرض سيرته الذاتيه عرضها ازاي. انا كان من اكتر الناس اللي عجبتني سيرتهم الذاتيه حقيقي كان دكتور، اظن من جامعه حلوان. فالدكتور ده في كليه حاسبات ومعلومات. فالدكتور دون لما جه يعرض، هو راح بلاد كتير جدا، لما جه يعرض سيرته الذاتيه عرض، جاب مجسم
طبعا مجسم على يعني يظهر كده ان هو مجسم على الايه، على البرزنتيشن، على البي بي بتاعه لدول العالم. وبدا يقول لك انا لما رحت انجلترا، يطلع من انجلترا اسهم كده تشير للي هو عمله في انجلترا. تمام. لما رحت المانيا يطلع منها اسهم تشير للي عمله في المانيا. لما جت مصر تشير منها اسهم للي عمله، اللي عمله في مصر. المهم تعرف الناس دي بتعبر عن نفسها ازاي، السي في بتاعهم بيعملوا برزنتيشن ازاي، طريقه البرزنتيشن للكورس نفسها. تمام. مهم تعرف برضه الكواليفيكيشنز بتاعت المحاضر ده. عشان كده قلنا في الاول في الشرائح الابديه ان انت تعرف المحاضر بتاعك كويس، لان هو لما هنتكلم في النتوركينج هتروح تعرف عليه. فلما تعرف عليه بين له ان انت تعرف عنه كويس، بين له ان انت متابع ابحاثه، بين له ان انت عندك علم باللي هو عمله، بالفولوشيبس اللي حصل عليه، الحاجات دي كلها. تمام. وهو بيتكلم المحاضر بيتكلم بعض حاجات عن نفسه، مهم تعرف الحاجات دي كويس جدا. تمام. لان هي ممكن تفيدك في موضوع مش موضوع الكورس. يعني مثلا محاضر بيتكلم ان هو خد الداد، ان هو درس دكتوراه في المانيا، من ضمن الحاجات اللي اتكلمها دي من الكواليفيكيشنز بتاعته. اعرفها وحطها في دماغك، وخد الايميل بتاعه ان هو ممكن يساعدك بعد كده، ممكن تحتاجه في نصيحه، تحتاجه يراجع لك ابلكيشن الى اخر الكلام ده، حسب العلاقه اللي انت كونتها معاه في خلال الكورس. وده طبعا هنتكلم عليه بعدين. طريقه التدريس. تمام. طريقه المحاضره عموما، المحاضر بيتكلم ازاي، بيستخدم لغه الجسد بتاعته ازاي، بيبص لكم ازاي، بيوزع نظره عليكم ولا لا، متحيز ضد بعض الاشخاص ولا لا، هل ليه انتماءات او ليه قواعد او ليه حاجات في دماغه. مهم الكلام ده كله تلاحظه بالاضافه للمحتوى بتاع الكورس. اتعلمت الكورس خلاص، اتعلمت كل الكلام اللي قلنا عليه ده، خدت بالك منه، كتبته، سجلته، حفظته في دماغك. طيب نيجي بقى للنقطه المهمه دي، ودي النقطه اللي بتفرق بين اي واحد بيحضر، الفرق الرئيسي بين المتدرب المحترف والمتدرب العادي. المتدرب العادي خد شهادته، خد عارف معلومتين جداد حلوين، هيعرف يتمنظر بيهم مثلا في قعده او كذا. لكن المتدرب المحترف خد المعلومات، وزي ما قلت لحضرتك المعلومات دي كلها تطبيقيه، صح للتطبيق فورا اللي هتاخدها هناك. بدا يعمل اكشن اوف بلان او بلان اوف اكشن. تمام. كتب خطته في خلال 3 ايام بالظبط بعد انتهاء الكورس، كتب خطه لتطبيق محتويات الكورس دي كلها. تمام. بعد كده في خلال اسبوع، طبعا هم بيقولوا اسبوعين لكن وجهه نظري ان هي ما تزيدش عن اسبوع، ان انت يعمل ابلاي للمعلومات اللي هو خدها في الكورس ده في حياته. كويس. لو كان بروبوزال رايتنج، بدا يكتب فعلا في بروبوزال، كتب وليكن انا عايز اخدت كورس في البروبوزال رايتنج. تمام. يبقى انا عملت خطه ان انا هعمل بروبوزال في خلال 3 ايام بعد الكورس. خطيت ان انا وليكن في اليوم الفلاني هكتب مثلا انتروداكشن، في اليوم الثاني هعمل كذا، في اليوم الثالث هعمل كذا، وليكن الخطه، وليكن هكتب البروبوزال على شهر مش مشكله، بس كتبت الخطه في خلال 3 ايام. اول اكشن في الخطه بتاعتي لازم يكون خلال اسبوع من الكورس بتاعك عشان تقدر تستفيد. حتى لو انت مش مقدم ما عندكش مشروع بحث تقدم فيه، وما عندكش فند تقدم فيه، ما عندكش بيبر تكتبه، ابدا اكتب ولو حاجه تخيليه. فاهمني؟ لو عندك داتا ابدا اكتب فيها. لو انت مثلا شغال في السيلف مانجمنت، عايز تطور من نفسك في حاجات معينه في التايم مانجمنت، اعمل خطه لتطوير التايم مانجمنت طبقا اللي انت خدته في الكورس. المهم الكلام ده كله يكون خلص خلال الاسبوع الاولاني، وبدات فعلا تاخد اكشن. مش مهم لو هتطبق على مدى سنه، بس يبقى قدامك بلان واضحه انت ماشي فيها. غير كده المعلومات دي هتموت، غير كده المعلومات دي هتموت، ولو ماتت يبقى انت مت معاها. تمام. يبقى جزء منك، جزء معلومات مخزن فيك ما تمش الاستفاده منه. فمهم جدا ان انت تعمل ابلاي او يو ويل لوز. وطبعا ما فيش حد يرضى ان انا او انت لوز. تاني حاجه في المتدرب المحترف ان هو بيعمل نتوركينج، وده طبعا حاجه بتغيب عننا، او لما بنعملها بطريقه طبيعيه مش بطريقه احترافيه. النتوركينج في الداد ليه 3 مراحل او 3 خصائص او 3 ستيبس. اول حاجه ان انت بتقدم نفسك كبروفيشنال. تاني حاجه ان انت بتعرف مين الناس اللي معاك في الكورس. 3 او المرحله الاخيره ان انت بجيت ان تاتش جوه الكورس وبعد ما الكورس يخلص. اول حاجه نتكلم عليها ان انت تقدم نفسك. رقم واحد عشان تقدم نفسك لازم يبقى معاك بيزنس كارد، وده شيء مهم جدا. البيزنس كارد ده اللي هي بطاقه تعريفيه كده صغيره مكتوب فيها اسمك، بيانات للتواصل معاك، وظيفتك، الشغل اللي انت شغال فيه دلوقتي، المؤسسه اللي انت شغال فيها، كل الكلام ده.
تروح لاي مطبعه محترمه تعمل تصميم انت بسيط جدا على سوري، عذرا. بتروح اي مثلا، بتكون انت مثلا بتعمل تصميمك بنفسك، او بتعمل سيرش على جوجل او اونلاين، تشوف انواع التصميمات بتاعت البيزنس كارد ازاي. بعد كده بتعمل واحد بتاخده على البي بي تي على فلاشه معاك، بتروح أي مطبعه محترمه تقول له انا عايز اطبع وليكن 500 او 1000 كارت من ده، ايه، وتاخد معاك الكروت دي، يعني تاخد معاك مثلا كميه من الكروت وانت رايح الايفنت بتاع ده مهم جدا. تاني حاجه، في بدايه اي كورس بتاخده في التاد بتعمل introduction to yourself. يعني اول ما بتخش كده المحاضر بيقوم قاعد، الناس طبعا قاعده كده، بيبدا يقول له ايه، قدم نفسك، ايه اللي انت متوقع تستفيده من الكورس ده، او انت شاركت قدمت في الكورس ده ليه، فبتبدا تقول انا فلان الفلاني كذا كذا. فالمهم تعد تجهز الكلام ده قبل ما تروح بقى الكورس، تجهز انت هتتكلم، هتقول ايه، هتقول ايه عن وظيفتك، هتقول ليه انت قدمت في الكورس. ده مهم جدا. بعد كده قدم نفسك باحتراف. ازاي تقدم نفسك باحتراف؟ طبعا موضوع كبير، بس انا هدي لحضرتك هنت صغيره. اول حاجه لما تيجي تقدم نفسك، عينك لازم تعدي على الكل. يعني وانت بتقدم نفسك ما تبصش للمحاضر بس، لا، بص للكل من البدايه للنهايه، وانت بتقدم في الاستيتمنت وارجع عليهم تاني بعينيك. تمام، دي حاجه. تاني حاجه، صوتك يكون واضح، ما يكونش آه ضعيف او خافت او الكلام ده كله، لا، تتكلم بوضوح، تتكلم وانت بتواجه الناس، تتكلم وانت صوتك قوي، يظهر ان انت عندك ثقه في نفسك. تمام. بعد كده ما تديش انترودكشن عاديه عن يور سيلف. يعني ما تقولش انا فلان الفلاني اللي انا شغال في المكان الفلاني ده، حلو جميل، شاركت في الكورس، لا اي ونت تو ليرن مور اباوت ساينتفك رايتنج، لا، ما تتكلمش كده. اتكلم عن مشكله عندك، اتكلم عن حدث حصل في حياتك، سيب انطباع في دماغ الناس عنك. انت دلوقتي عندك فرصه ان انت تعرف الناس انت مين. لازم تستغل الفرصه دي، الدقيقه اللي انت هتتكلم فيها عن نفسك دي، انك تعرف الناس انت مين، وان انت تسيب انطباع في دماغ كل واحد هيسمعك كويس كده، ان هو يسعى ان هو يتعرف بيك. ده مهم جدا. فهتتكلم وليكن عندك مشكله، هتقول وليكن في الساينتفك، تقول مثلا، وليكن تقول مثلا ان انا قدمت في كتبت بيبر قبل كده وبعت المجله الفلانيه، لكن المجله الفلانيه قالت لي ان انت مش مقبول، عشان كده ساعات ان انا اطور من نفسي كذا وكذا وكذا، في خلال فترتي انا كتبت كذا بيبر، فتظهر ان انت ليك نشاط في البحث العلمي الى اخره. وجاي دلوقتي عشان اطور نفسي في الكورس دون، من خلال اللي انا عايز اتعلمه، واحد اتنين تلاته، كويس، اضافه ان انا اتعرف بزمايلي وجيت ان تاتش معاهم والكلام ده كله. فبتقدم نفسك بطريقه تظهر ان انت واحد غير الناس اللي موجودين كلهم. بي اكتف. لما تتكلم اتكلم بنشاط، اتكلم بفعاليه، اتكلم وعينك بتبرق كده من الحماس، ما تتكلمش وانت خافت وخملان واخد جنب. مهم جدا ان انت present your skills and experience. ده مهم. طبعا يعني الثلاث مراحل او الاربع مراحل الاولانيين دول ممكن تستخدمهم وانت بتقدم نفسك في بدايه الكورس لما المحاضر يطلب منك كده. لكن الخمس حاجات دول على بعض اللي قدامك دلوقتي حاليا، دول انت حضرتك بتستخدمهم في حاله ان انت مع بعض كده لما بتيجي، يعني الخمس مراحل دول بتستخدمهم لما بتيجي تقدم نفسك لواحد تاني غير بقى المحاضر بقى. مثلا يعني انت اتعرفت على حد، او في حد من مجموعتك الدكتور فلان، فانت بقى بتتعرف عليه، فبتقوم تديله البيزنس كارد بتاعك، تبقى اكتف، عينك في عينه، تمام، تكلمه عن ايه الحاجه المميزه اللي فيك. على سبيل المثال، في احد الكورسات قابلت دكتور فاضل من جامعه قناه السويس، فالدكتور اول كلمه قالها لي، قال لي انا دكتور فلان الفلاني، الحمد لله ناشر 40 بحث دولي. قال الكلام ده في وسط المجموعه، فهو على طول بين نقطه القوه عنده، هو راجل ناشر 40 بحث دولي، يعني راجل فيري اكتف في البحث العلمي، فيري اكتف في النشر الدولي، فكلنا سعينا ان احنا نتعرف عليه لان هو اظهر ما عنده. تمام. انا مثلا لما باجي اتعرف على حد بقول لهم انا فلان الفلاني، انا اخد دكتوراه من الصين من جامعه كذا، تمام، وعندي علم بالتقديم والحاجات دي كلها. طيب على طول الناس بتبدا تيجي لي بقى، اللي عايز يقدم ماستر بيجي لي، اللي عايز يقدم دكتوراه، اللي عايز بوست دوك بيجي لي. تمام، بناخد كود بعض، بنتواصل مع بعض بعد المحاضره ما بتخلص الى اخره، فبيبين لهم ايه نقطه الميزه اللي عندي.
انت برضه شوف ميزه عندك وبينها للناس، شوف ميزه عندك وقولها قدام الناس وانت بتقدم نفسك الى اخره. طيب طب ازاي نعمل نتوركينج مع يور ميتس في خلال الكورس طبعا؟ ودي المرحله الثانيه. المرحله الاولانيه قدمنا نفسنا، المرحله الثانيه بقى عايزين نشبك مع الناس اللي معانا. اول حاجه زي ما قلناها قبل كده، انت تعرف مين المحاضر، لان المحاضر ده المفروض اول واحد انت تشبك معاه، اول واحد تعرفه كويس من على النت. لما تروح تقدم نفسك ليه قول له انا عارف ان حضرتك كذا وكذا وكذا وكذا، عشان انت تفضل موجود في دماغه، يبقى كده زي ستار كده في دماغه مرتبطه باسمك. تاني حاجه، لما تروح اول ما بتدخل من الباب بتاع الداد بتعمل تسجيل بالبطاقه بتاعتك في مكتب صغير كده جنب الباب. بعد كده بتدخل، اما بتدخل بيجيبوا لك حاجه اسمها اتندنس ليست، المكتوب فيها اسامي الناس، ايميلاتهم، المؤسسات اللي شغاله فيهم، انت بتمضي قدام اسمك انك حضرت. ده مهم. وانت بتلمح وانت بتكتب الحاجات دي وانت بتكتب اسمك، حاول تلمح الناس اللي موجوده في الاتندنس ليست اساميهم ايه وموجودين في اي مؤسسه. المح المؤسسات، المح الشغل، عشان تشوف لو انت محتاج تعمل نتوركينج مع حد منهم ولا لا. من النقطه برضه المهمه ان الناس وهي بتقدم نفسها في بدايه الكورس، انت خلي معاك ورقه وقلم، كل واحد هيقول اسمه والوظيفه اللي شغال فيها. حدد الناس المهمه ليك حسب الكلام ده. تمام. عدى قدامك 25 واحد قدموا نفسهم، انت محتاج منهم بالاخص اللي هم الموست امبورتنت تو يو حوالي 3 او 4 او 5: الدكتور خالد، والدكتور علاء، والدكتوره مثلا علياء، الدكتور محمد اللي شغال في كذا، والدكتور مثلا ممتاز اللي شغال في كذا. تمام. دول هم انتم كاتبهم فوق، دول اللي انت هتبدا تتعرف عليهم على طول في اوقات الاستراحه زي ما هنذكر قبل كده. لما تيجي تقدم نفسك لواحد منهم، اول حاجه حاجتين مهمين جدا: العين في العين، عينيك في عينيه. تاني حاجه ابتسامه خفيفه او مشرقه كده على وشك الجميل ده. وبعد كده تقدم نفسك: انا فلان الفلاني شغال في مكان الفلاني، وتذكر حاجه في التقديم بتاع نفسك تكون حاجه كده يعني يعلمك بيها، زي ما انا قلت لك دلوقتي الحاجه اللي انت مميز فيها. وتمد له على طول ايه؟ البيزنس كارد بتاعك، وتساله وحضرتك. هيبدا هو بقى يحكي لك عن نفسه ويقول لك كذا وكذا وكذا. تحط المعلومات دي كلها في دماغك، ما تبقاش منمق، اتكلم براحتك وعلى طبيعتك وعلى فطرتك زي ما بيقولوا. مهم جدا ان انت تعمل برضه دي نصيحه مهمه: تعمل اكسل شيت للناس اللي حضرت معاك. يعني انت النهارده عرفت على الدكتور فلان اللي شغال في المكان الفلاني، عنده معلومات عن كذا وكذا وكذا. اكتب اعمل داتا فايل فيها الاسم والوظيفه ورقم التليفون والاكونت بتاع الفيسبوك وكل بيانات الاتصال معاه، وايه الحاجات اللي يقدر يفيدك فيها وايه الحاجات اللي انت تقدر تفيده فيها. مهم جدا الكلام ده. آه، اتكلم وتواصل مع الجميع جوه وبعد التدريب، وده طبعا هنشرحه في الشريحه اللي جايه. لما تيجي تعمل نتوركينج مع حد، مهم جدا انت تشوف ازاي تقدر تفيده زي ما ازاي تقدر تستفيد منه. لانك في البدايه ما تبقاش يعني خليك جو جيفر مش جو تيكر. ما تبقاش متعود انك تاخد دايما، خليك متعود ان انت تدي وتاخد، تدي وتاخد. لازم تشوف انت ازاي بتفيده، ازاي تقدر تفيده. على سبيل المثال، لما تضيفه عندك على الفيسبوك، هتلاقي مثلا كاتب، هو مثلا ساكن في مدينه نصر، فكاتب: يا جماعه ما حدش يعرف حضانه محترمه في مدينه نصر، لان حصل بيني وبين الناس اللي بودي اولادي اليوم في الحضانه مشكله ومش عارف ايه وعايز. فانت ما انت ساكن في مدينه نصر، بس انت مثلا ليك حد معرفه في مدينه نصر، فقوم مكلم الحد المعرفه ده قول له: ما تعرفش حضانه كويسه في مدينه نصر؟ هيقول لك: اه والله ده انا اعرف الحضانه الفلانيه، ده حضانه كويسه وانا مودي فيها ابني وكذا وكذا وكذا. قوم على طول خد المعلومات دي وقوم رايح على الخاص لصاحبنا الاولاني: ازيك يا دكتور فلان، عامل ايه؟ انا شفت البوست بتاعك عن الموضوع دون، وفي حضانه كويسه هي كذا كذا كذا. سواء خد بنصيحتك او ما خدش بنصيحتك، انت اديته رساله ان انت مهتم بيه وان انت جاهز ان انت تفيده، وان انت مش بتفكر فيه كعايز منه حاجه، لا انت بتفكر في انك تديله وتاخد منه برضه. فده مهم جدا. من خلال النصائح اللي قلناها دي تقدر تبني شبكه علاقاتك اللي هيكون لها تاثير كبير في مستقبلك. حقيقي علاقه ممكن تغير مسارك، ممكن تنقلك نقله انت ما تتخيلهاش. وده حصل معايا انا شخصيا. حقيقي العلاقات مهمه جدا. وليا اخ الله يصلح حاله بقى دايما يقول لي:
الدنيا علاقات. المرحله الثانيه من النتوركينج ببساطه اللي هي جيت ان تاتش. جيت ان تاتش during training. عندك 5 اوقات ممكن تتعرف فيهم على الناس، اللي هي before start، قبل ما تروح، قبل ما التدريب يبدا. لما بتخش كده بتلاقي كنب جميل وقعده جميله بتقعد فيها، ويجيبوا لك الاتندنس ليست تكتبها، يبقى جنبك الدكتور فلان والدكتور فلان، ابدا اتعرف بيهم في الوقت ده. تاني حاجه خلال جروب العمل، زي ما قلت لحضرتك بيتقسموا مجموعات وبتبداوا تعملوا انشطه او واجبات مع بعضكم البعض. خلال الفتره دي ممكن تتعرف على الناس اللي معاك في الجروب. الكافي بريك ده بعد ساعتين تقريبا من بدايه اول محاضره بتاخد كافي بريك، تقدر تتعرف برضه فيها على الناس خلال اللانش بريك او في خلال بعد نهايه الكورس. في خلال الفتره ديورنج تريننج انت بتعرفهم انت مين، وبتعرف منهم هم مين. طيب بعد ما التريننج بيخلص، تمام، جيت ان تاتش عن طريق السوشيال ميديا زي الفيسبوك وتويتر، واتساب، الموبايل، الايميلات، اي حاجه من الوسائل دي. وزي ما قلنا تو واي اكشن، بتفيدهم وبتستفيد منهم. طيب في هنا حاجه برضه عايز اقولها صغيره. التايم تيبل بتاع اي تريننج بيكون كالتالي. انا هرسم لك الخطه بالظبط اللي بتحصل. يعني رقم واحد بتدخل من الباب، على الباب بيطلب منك البطاقه بتاعتك، بيتاكد منك، بياخد بياناتها. بعد كده بتتفضل تدخل جوه، بتخش من الباب، تكسر شمال في يمين، تلاقي قدامك المبنى كده، وجنبه كنب وترابيزه وحواليها كراسي الى اخر الكلام ده. بتقعد لو انت مثلا رايح بدري. انا في الغالب كنت بروح مثلا الساعه 8 8 وربع، قبل 8 ونص بكون موجود علشان اعمل نتوركنج مع الناس. تبدا الناس تيجي عليك، تمام، لغايه الساعه 9 تقدر تتعرف على الناس. زي ما قلت لحضرتك، بتملى الاتندنس ليست، حاول تعرف منها مين اللي حاضر بشكل قدر الامكان بصوره سريعه. بعد كده بنخش المحاضره، او بنخش قاعه المديول او قاعه الكورس. من الساعه 9 للساعه 11 بيبدا المحاضر يتكلم. في الاول بيبدا يعرفك تعرف تقدم نفسك وبتعرف الناس الى اخره. بعد كده بيشرح جزء، وبعد كده بتاخد ورك جروب، شغل تعملوه مع بعض وتعرضوه مع بعض. بعد كده من الساعه 11، الساعه 11 وربع بيبقى في كافي بريك، عندك شاي، عندك قهوه، مظبط نفسك. برضه ده وقت مهم جدا للتعارف، النتوركينج زي ما قلت لحضرتك. بعد كده بتبدا فتره ثانيه من الدراسه لغايه الساعه 1 الظهر تقريبا، تمام. بعد كده بتخش على اللانش بريك، تاكل بقى اكله محترمه من عند ابو شقره. الاكل اللي بيجي لك بقى فيه مثلا في حاجه فراخ، في حاجه لحمه مشويه، في حاجه فراخ بانيه او شيش طاووق او الكلام ده. فالكلام ده بيبقى مكتوب على العلب، طبعا ده حاجات من تحت السلم يعني. فانت ايه، بيبقى كل حاجه مكتوبه على العلب، فانت حاول ان انت تختار الحاجه اللي انت بتحبها. ولما تختارها وتروح اقعد في وسط الناس اللي انت عايز تتعرف عليهم، ان انت هتقعد وقت طويل، هتقعد ساعه تقريبا. وفي خلال الساعه دي ممكن تصلي في مكان تصلي فيه. آه، اسال العامل اللي موجود عن مكان الصلاه هيدلك عليه. في مكان كده جنب الباركنج بتاع العربيات فيه سجاد وحصير، ممكن تصلي فيه صلاه الظهر. او لو انت مش على سفر زي حالاتك بتصلي الظهر وبعد كده بتكسر العصر، او بتكسر الاثنين مع بعض وتجمع. عندنا بعد كده من الساعه 2 الا ربع للساعه 4 الا ربع، ده برضه بتبقى محاضره او هيكمل باقي التريننج. بعد كده خالص اخر ربع ساعه بتبقى اللي بيوزعوا علينا الشهادات والاسسمنت. قبل الشهادات طبعا الاسسمنت ده بتكتب انطباعك عن المحاضره، ايه اللي عجبك، ايه اللي ما عجبكش، إيه المقترحات بتاعتك، تقييم للمحاضر والمحاضره بشكل عام. تاخد طبعا الشهاده بتاعتك. في حاجات مهمه او ملحوظات مهمه. مهم جدا ان انت تيجي بدري، بي اون تايم، ما تجيش بعد الساعه 9. لو جيت بعد الساعه قدامك فرصه لغايه 9 ونص. لو جيت بعد 9 ونص مالكش شهاده تحت اي وضع، يعني مهما حصل لو اتشلت واتحطيت قدامهم مش هيدوك شهاده بعد 9 ونص. المهم ان انت تيجي بدري، حاول تيجي بدري عشان تحقق استفاده قصوى من الكلام ده. زي ما قلنا خليك مستعد لاي ميشن هتتعرض عليك، اي حاجه هتطلب منك، ما تبقاش مكسوف ان انت تسال. تفاعل مع زمايلك بقدر المستطاع. نقطه اخيره او قبل اخيره اتكلم عليها مهمه جدا. طبعا الداد موجوده في القاهره، ناس كتير بتجد صعوبه في انك تروح للدادس، خصوصا مثلا لو انت من اسوان، لو انت من اي مكان بعيد الى اخره. طب ازاي تقدر تجيب الداد جامعه المنصوره؟ ازاي تقدر تجيب الداد جامعه اسكندريه؟ ازاي تقدر تجيب الداد اي مكان؟ اولا الداد الموديولات بتاعتهم
يعني وجهه نظر تنقسم لنوعين حسب المكان. مديولات بيدوها في الداد، ومديولات بيدوها في اي مكان تاني في الجمهوريه يكونوا متفقين معاه. فانت عشان تجيب الداد عندك اول حاجه كلمهم في التليفون، ابعت لهم ايميل خلال فتره حضورك لاي مديول عندهم، كلمهم قول لهم ان انت عايز يجوا ينظموا المديول. خليك محدد، المديول الفلاني والفلاني والفلاني عندهم، ممكن تقول مديول واحد او كذا مديول. لو ليك مثلا في بدايه السنه بتعرض عليهم خطتك السنويه، وليكن انا عايز الاربع مديولات دول في الكليه عندي في جامعه اسكندريه وليكن، ايه رايكم؟ تمام. هيطلب منك شويه حاجات، ممكن يطلبوا منك ان انت تبعت دعوه رسميه مبعوثه من الجامعه ليهم، طبعا مؤسسه بتتعامل مع مؤسسه، او من الكليه ليهم. جهز الحاجات دي وامشي فيها. تمام. الدات بتوفر ايه؟ بتوفر المحاضر، بتوفر السيرتيفيكيتس اللي هي الشهادات. تمام. انت بتوفر كل حاجه تانية، و بتوفر المكان بتاع المحاضره، بتوفر مثلا لو مطلوب انترنت، اي حاجه تانية المفروض حضرتك او المؤسسه اللي انت فيها بتوفرها. من ضمن الحاجات برضه بتوفر انك بتوفر اكل وبريكس والكلام ده. وعندهم شرط ان اللي هيحضروا المفروض ما يدفعوش فلوس. تمام. او المفروض ما يتعرفش ان هم دفعوا فلوس. فهم المفروض ما الناس اللي هتحضر ما تدفعش فلوس. حقيقي دي شيء كويس جدا. انا حضرت محاضره مديول للداد في البروبوزال رايتنج للمشاريع البحثيه في المعمل المركزي في وزاره الزراعه. لا يا رب، في مركز البحوث الزراعيه، مكان مختلف خالص عن مقر الداد، وكان اول مره واحد. فرحنا وحضرنا، وبعد كده خدنا الشهادات. بس طبعا الشهادات في الداد بتاخدها في نفس اليوم لو انت في مقر الداد، لو حسب بقى مدى جودتك انت، ولو انت منظم الكذا وحسب اتفاقك معاهم ممكن تاخدها في نفس اليوم. لو انت شغال، لو انت في مكان تاني غير الداد، او تاخدها بعد كده. بتبعت لهم الاسامي اللي حضرت بالظبط، وهم بي ايه بي بيبعتوا لك. وفي حاجه مهمه جدا، ان انت في التقديم في المديولات اللي هي الداد بتنظمها بره المكان، بيبقى ليك لينك خاص. اللينك ده ما بيظهرش للناس كلها. يعني بمعنى اصح، لو في السيلف مانجمنت مثلا، السيلف مانجمنت ده نزل لمركز البحوث الزراعيه، تمام، او نزل لجامعه المنصوره، بيبقى بيتبعت للشخص اللي هو الكي كونتاكت اللي معاهم، بعد بيبعت له الايه، اللينك. ده لينك خاص على الموقع، ما فيش حد تاني غيره، غير الناس اللي هتشوف اللينك ده، هو هي اللي هتقدم فيه. فالناس بتخش على اللينك ده، طبعا بيبقوا من المؤسسه بتاعتك، مش بيبقوا من بره المؤسسه بتاعتك. بيقدموا فيها، بيتقبلوا، اغلب اللي بيقدم بيتقبل وبيحضر ان شاء الله. فدي طبعا مهمه جدا ان انت تقدر تجيب الداد للمؤسسه بتاعتك. اتمنى المعلومه دي تكون فادت الناس، وان هم ان شاء الله يبداوا من دلوقتي حاجه موجوده في بلدنا نقدر نستغلها، نتعلم منهم، عندهم علم، عندهم مهاره. والناس اللي بيحضروا اغلبهم مصريين هاي كواليفايد، ممكن نستفيد من ده، نجيبهم عندنا اماكننا، ونحاول نفيد الاماكن اللي احنا موجودين فيها بقدر الامكان. طيب هدي بقى يعني شورت نوت كده عن اللي حصل معايا انا. انا قدمت في 37 مديول في الداتا خلال سنه ونص تقريبا. اكسبتد في 15، ريجكتد في 18، دخلت ويتنج ليست في 4. تمام. نسبه النجاح بالنسبه لي كانت 40%. انا قبلت في 15 كورس من 37، بالاضافه اللي حضرتهم من الويتنج ليست. فقبلت حوالي بنسبه 40% في الكورسات اللي انا قدمت فيها. هنا لما تدخل على البروفايل بتاع حضرتك على الموقع، افتح لك البروفايل هنا احسن. على سبيل المثال ده البروفايل بتاعي اهو، الموقع الداد. دي بياناتي. لو انت عايز تعمل تعديل خش على ماي ريجستريشنز. تعال نشوف هنا في ايه. شوف مثلا بروبوزال رايتنج بروبوز دوك، التاريخ بتاعه اهو، ماشي. الديت اللي انا ابلايد فيه، والحاله بتاعتي اكسبتد. ده كورس مثلا scientific thinking rejected. كويس. في كورس تاني اهو waiting list، دخلت في الويت ليست. تمام. دي طبعا كورسات، دي كل الكورسات اللي انت تتخيل، يعني شايف كلها هي. ده الصفحه الاولى، وده الصفحه الثانيه، ده الصفحه الثانيه كمان اهي. تمام. عدد كبير من الكورسات قدمت فيه.
وكده هنا محفوظ كل كورس انت قدمت فيه، الميعاد بتاع الكورس والديت اللي انت ابلايت فيه والحاله بتاعتك، ان كنت اكسبت ولا ريجكت ولا ويت ليست. كويس، زي مثلا سكولاري كولابريشن. فده طبعا مهم جدا لحفظ ايه كل ما يمت ليك بصله على موقع الداتا. دي طبعا بعض الشهادات اللي انا حصلت عليها في الدات. هنا مثلا بروبوزال رايتنج بروبوز دوك. تمام. زي ما قلت لحضرتك، الاسم مهم جدا يتكتب زي ما يكون، زي ما هو في جواز السفر بالظبط. هنا بيدي لك كمان العنوان بتاع المديول واسم الشخص. ده كان اللي اداهولنا طبعا الاستاذ الدكتور الفاضل الدكتور محمد الفولي، وده راجل من الناس المشهورين جدا في التعاون بين مصر والمانيا، واستاذ متفرغ بالمركز القومي للبحوث. دي شهاده تانية مثلا في التيم بيلدينج فور تيم ليدرز. تمام، كنت انا محتاج الموضوع ده جدا وقدمت فيه فعلا، الحمد لله قبلت وخدت الشهاده بتاعته. اسف يا جماعه. السمري بقى في الاخر، اتكلمنا النهارده عن ايه؟ الفرق بين الداد والدي كي ايه، ازاي تكتب سيره ذاتيه احترافيه، الموتيفيشن ليتر، السيرش فيجن، والحاجتين الويكنس بوينت، وازاي هتفيد المكان والمؤسسه بتاعتك، وخطتك للاستفاده من الكورس دون، ازاي تكون متدرب محترف. اهم حاجه فيهم اللي هو الليرن والنتورك، ازاي تعملهم، واتكلمنا عليا انا شخصيا. شكرا جزيلا. بكده يبقى انهينا الحمد لله المحاضره اللي تناولت الموضوع دون، واللي اظن هو لاول مره يطرح في شكل محاضره بالشكل دون. لو حضراتكم عايزين تتواصلوا معايا لاي شيء، الايميل بتاعي قدام حضراتكم دلوقتي، ودي صفحتي، الصفحه الرسميه بتاعتي على الفيسبوك، والاكونت بتاعي الشخصي مرتبط بالايميل بتاعي، ممكن برضه توصلوا له عن طريق الفيسبوك. انا اقدر افيد حضراتكم بايه؟ ده سؤال اخير عايز اجاوبه قبل ما نقفل. اول شيء، انا ممكن لو حضرتك عندك سيره ذاتيه ممكن ارجعها لك. لو حضرتك عندك شغال في مجال قريب من مجالي وعايز نتعاون مع بعض، ممكن نتعاون مع بعض في ابحاث، ممكن نتعاون مع بعض في شغل. كمان انا شغال في مجال التدريب فيما يخص مهارات البحث العلمي زي الكتابه العلميه والنشر الدولي، التفكير العلمي الى اخر الامور دي. ممكن لو انت عايز ان احنا نتعاون مع بعض في المجال ده، او اجي لما انا اكون في مصر ان شاء الله يعني، او اونلاين للناس اللي هم موجودين في المؤسسه بتاعتك او كده، نستفيد مع بعض ونعمل شيرنج للنولج مع بعض، مش اي مشكله. لو عايزني اراجع بحث ليك، بس طبعا يعني طبعا دون مرتبط شويه بوقتي ومرتبط بالتخصص بتاع البحث عشان اقدر افيدك فيه. ممكن الكلام ده كله يتم. اي حاجه شايف ان احنا ممكن نتعاون فيها ممكن تبعت لي، وان شاء الله اي استفسار او اي شيء ممكن برضه تبعت لي على الصفحه او على الايميل. اكون سعيد جدا باستفسارات حضراتكم وبالاجابه عليها. النقطه اللي انا عايز اقولها واكد عليها دايما هي النقطه التاليه، ان اي معلومه انت بتاخدها المفروض ان هي تغير من الواقع بتاعك. تمام. كام مره اخذنا معلومات وكام الاف بل ملايين المعلومات المختزنه في دماغنا بدون تطبيق واقعي. عشان كده حاول تطبق. وجودك دلوقتي بتسمع المحاضرة دي واهتمامك انك تصبر الوقت ده كله تسمع المحاضرة دي عشان تتعلم حاجة جديدة، ده شيء بيقول ان انت مش عايز تكون زي انسان عادي. فما تخليش نفسك انسان عادي. تمام. شوف الناس حواليك كل يوم كم واحد بيموتوا من اللي شغالين معاك في المجال بتاعك. تمام. كم واحد بيطلع على المعاش عملوا ايه؟ قدموا ايه للبشرية؟ قدموا ايه للإنسانية؟ قدموا ايه لدينهم؟ قدموا ايه لوطنهم؟ تمام. الكلام ده مش كلام كتب ولا كلام محاضرات، لكن فعلا انت لو مشيت في الطريق صح بانك تتعلم صح وتتابع كل جديد وتبذل قصارى جهدك، ان الله لا يضيع اجر من احسن عمل. وقولوا اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. شد حيلك وتعالى على نفسك وابذل قصارى جهدك. هي حياه واحده انت هتعيشها، مش هتعيش غيرها. فليه هتخلي نفسك نسخه من ناس تانية؟ كويس. اللي ما مشوش في الطريق كتير، واللي قاعدين في الطريق كتير، واللي اكتفوا بالمسار الوظيفي العادي كتير. كويس. مهم جدا ان انت تبني نفسك وانك تصنع نفسك، وانك لما تموت تسيب شيء في الارض من بعدك.
واما ما ينفع الناس فيمكث في الارض. مهم جدا لما تموت تكون عملت شيء ينفع الناس. شوف العلماء اللي من كل ارجاء العالم بالاخص المسلمين عملوا ايه، واللي احنا لسه بنستفيد منهم لغايه دلوقتي في كل حاجه. تمام. مهم جدا انت تاسس شيء، انك تبني نفسك، انك تسعى لنفس نفع الناس، انك ما تكونش اي حد تاني، وانك تبذل قصارى جهدك انك تكون شيء جديد وشيء نافع وشيء مهم. وتاكد تماما انك لو مشيت في الطريق ده ومشيت صح وبدات تعلم نفسك صح هتقدر تاخد كل حاجه تانية انت عايزها في الحياه ومنها الفلوس. تمام. لان العلم هو اكبر شيء بيجيب فلوس، بس لما تعرف ازاي تستخدم العلم دون في النقطه دي. كل شيء علم. فطور نفسك، ابدا من دلوقتي، حط خطه للاستفاده من المحاضره اللي انا اديتها لك دي. تواصل معايا، شوف نقدر نتعاون في ايه. علم نفسك، قدم في الداد، روح اتعرف بالناس، خليك يقظ، منتبه لكل لمسه وكل همسه وكل كلمه وكل حرف وكل نظره وكل ابتسامه وكل اكشن هيتعمل جنبك في الداد او خلال وجودك في الكورس او في اي كورس بشكل عام، او في اي تدريب سواء في الداد او غيره. حاول تجيب الناس دول عندك يدوا لك محاضرات في المؤسسه بتاعتك. حاول تستفيد بكل الامكان واشتغل باقصى باور، لان هي حياه واحده هتعيشها مش حياتين. فدمتم بخير ونراكم على خير إن شاء الله. وما نقدرش نقول لكم في الآخر إلا يعني شكرا لحسن الاستماع، وفي أمان الله. السلام عليكم.